السلام عليكم الوريدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى اموركم كاملة تكون مزيانه. اليوم جيت وجبت لكم معايا قصة، شنقول لكم، ماشي جديدة، قصة اللي بزاف ديال الناس عارفينها وقررت اني نرويها لكم بصوتي. القصة الاغلبية غيكون عارفه غير من العنوان، شمس الظلامي. الصراحة ما قريتهاش وما بغيتش نحرق الاحداث ونقراها انا ونعاود ندير لكم عليها فيديو، قلت غادي نسجلها وفي نفس الوقت نكون كنقراها اول مرة. الوريدات الجداد اللي غادي تزادوا عندي، مرحبا بكم والف الف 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 مرحبا بكم في القناة ديالي. انا سالو حكاية وكندير القصص في اليوتيوب. خبطوا معكم شي j'aime وواحد s'abonner زوينة بحالكم، وهبطوا لي commentaire وقولوا لي انا جيت جديدة ولا يلا عرفتك ولا، مهم باش نعرف الوريدات الجداد اللي دخلوا عندي. يلا بلا ما نكثر عليكم بزاف ويلا نبداو القصة ديالنا. اليوم غادي نعاود لكم قصة ماشي قصتي، هي قصة احدى المريضات اللي عندنا هنايا في السبيطار اللي انا خدامه فيه. سبيطار ديال الحماق. كنت انا اللي مكلفة ندي ليها الماكلة والدواء ديالها. بصراحة كانت بنت زوينة بزاف واخا دابله كليا، ولكن حروف الزين ما خطاوهاش، عويناتها الزرق وشعرها اللي كحل وطويل، واللي من نهار جات وهي تلقاه كانت اللي قرب ليها باش يجمعوا ليها كتنفر منه، كتقول ليها لا غادي تقلق مني، هو كيعجبو يشوفني طلقاه. حتى ما كنعرف شكون كانت كتقصد، ما كنتش لا انا لا غيري كنفهموها. كانت هادئة بزاف، ديما مكمشه في القنت ديال البيت ديالها بالكسوة ديال المرضى البيضاء، وبين يديها المونيكا ديالها اللي كحلة بالوسخ، وشعرها الطويل طايح عليها ومليوح في الارض. ما كانتش كتهضر مع حتى شي واحد، عمرنا قدرنا نسمعوا صوتها. كنت كنمشي وكنجلس معاها وكنبقى نهضر بوحدي حتى كنعيا ونخرج، وعمري لقيت شي تفاعل ولا تجاوب. حتى لهداك النهار اللي دخلت لها الماكلة ديالها كيف العادة، كانت جالسة في بلاصة ديال ديما قنت ديال البيت، بين يديها المونيكا ديالها كتشوف فيها بنظره جامعه بزاف ديال الحزن والكآبة والحسرة والشوق والحنين وبزاف ديال الاحاسيس. بقيت كنشوف فيها مده وحطيت لها الماكلة ديالها تاكل، حيت كانت كتبغي تاكل راسها. درت وقبل ما نخرج وقفني صوت عذب، صوت حنين، صوت غالب عليه غنى ديال البكيه والصوت اللي كان مبحوح. دفتر وستيلو. درت كنشوف فيها باستغراب وفرح بنفس الوقت، وانا نقول ليها كيفاش، واش بغيتي تفطر وستيلو؟ حنات راسها ونطقات بصوت اللي ضعيف بزز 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 باش سمعتو، عافاك. ابتسمت فوجها وقلت ايه واخا اختي. دارت وعطاتني بالظهر وقالت شمس ظلامي. ما فهمتش شنو قصت بشمس ظلامي، حنا ما كناش عارفين عليها والو، لا سميتها لا الهوية ديالها لا حتى شكون تكون هي. لغد لي دخلت وانا متحمسة وكل شوق وامل نشوف ابتسامة على محياها. لبست لباسي الخاص بالمستشفى وزيت sachet اللي جبت ليها فيها متكيره، الغلاف ديالها كان على شكل مجره والستيلو خاص بها. مشيت كنجري لعندها، حطيت ليها فطورها وقربت ليها وقلت شوف شنو جبت لك، شمعة ظلامي شوفي. ملي نطقت بديك السمية بحال هكاك حسيت بها ماشي هي هذيك. خدت ال sachet بهدوء وحلاته، ابتسمت ابتسامة تاكد الاستهزاء، صرت طريقه وشافت فيا شوفه اللي مطولة. بعدها حطت المتكره وهزت مونيكتها ورجعت لبلاصتها المعهودة. انا اللي تنهت بقلة حيله، جمعت هذاك الفطور وخرجت. هادشي كان قبل 15 يوم، قبل ما لقاوها انتحرت. انتحرت في بيتها من بعد ما شنقت راسها بالحبل. والعجيب في الامر ما كانش بوحدها اللي مشنوقه، بل جنبها حتى المونيكا ديالها. ديك البنية الزوينة انتحرات. وانا كنرتب هذيك الغرفة ديالها لقيت اللي صدمني، لقيت المذكرة اللي شريت ليها قبل 15 يوم وفيها القصة ديالها كاملة اللي غادي نسردها لكم دابا كما كتبتها هي. انا دابا غادي نعاود لكم داكشي اللي لقيت في المذكرة ديالها. طلبت هاد المذكرة هادي باش نعاود لك قصتي وتاخديها عبره، نتايا ولا انت اللي كتقرايها. قصتي بدات ملي رجعني بابا من كندا، البلاد اللي صيفطني ليها نقرا فيها الطب، بالضبط تخصص ديال القلب والشرايين. رجعني المغرب بحكم انه فضل نقرا هنا تحت عينه، بحجة انه خايف نتاثر بالثقافة ديال الاجانب ونخرج للطريق، حيت كنت بنت محتشمه وعارفه ديني وعارفه حدودي، واخا ما كنتش محجبة كان لباسي مستور وديما لحد الدرة على راسي. المهم هاد القضية ديال ندخل المغرب ما دخلاتش ليا راسي، خاصة انني كنت متعلقه بزاف بقرايتي واحلامي كاملة اللي كانت كلها في كندا. لا ما تمشيوش بعيد، ماشي الزواج ولا تقولوا انني كنت في شي علاقة، لا، كان اكبر حلمي انني نحل هكا cabinet كبير يكون خاص بيا في كندا، نعالج فيه الفقراء بلا ثمن، ندير الخير وناسس راسي تماك. كنت عارفه راسي ما غندير والو في المغرب، واخا الاب ديالي كان من الطبقة البرجوازيه وعنده مكانه عالية، لكن فرق كبير ما بين المغرب وبرا. بقيت ايام كثير ونسات عليا في بيتي، ما كيدخل عندي حتى شي حد، خاصة بابا. كانت ماما فقط اللي كتدخل تصبرني وتخرج. ما كنتش كنعس بسبب الارق اللي كنعاني منه. داكشي علاش في كل ليلة كنت كنوقف في البالكون ديال بيتي ونبقى نشوف في البحر ونسمع المواج ديالو ونخلي البرد يتخلل بين الخصلات ديال الشعر ديالي. كان هادشي كيريحني شوية، ولكن هادشي ما بقاش كافيني. وليت كنهبط نتمشى حدا البحر في كل ليلة تحت الضو ديال القمره، مرة نخشي رجلي في الماء، مرة نجلس في الرملة حتى كيأذن الفجر ونطلع نتوضا ونصلي. واحد النهار قررت نهضر مع بابا ونحاول معاه باش يخليني نرجع نكمل قرايتي في كندا، ولكن رفض رفض قاطع. تعصبت بزاف هذيك الليلة، طلعت غضبانه لبيتي ولحت على راسي شال وخرجت كنجري كالعادة نهضر مع القمره ونبكي عليها. جلست كنشوف في البحر ونبكي غضبانه من بابا اللي شافني يقول غير مات ليا شي حد. خاصة كان بقالي غير عامين ونتخرج، بعد ما قريت 3 سنين ورا الباك. بقيت مده جالسة جمع رجلي عندي وخشية راسي بيناتهم حتى كنحس بشي حد جلس حدايا. هزيت راسي وانا مخلوعه، لقيت واحد الدري يكون في اواخر العشرينات مع الليل، ما بانوش ليا ملامحه مزيان، ولكن فورمته الرياضية وكتافه العراض والجلسه ديالو الرجوليه وريحته اللي عطاتو هيبة خاصة ما خفاوش عليا. ديك الساعة رجلي فشلو عليا وما قديتش نهرب. بعد شوية كنقاد في شالي، وقفت كنشوف فيه والرعده شداني. خفت بزاف يكون شي شفار ولا شي سكير يدير فيا شي حاجة في هذا الليل هذا، ما كاين حتى اللي يعتقني. بقيت كندخل ونخرج في الهضرة والخلعه ما خلات ليا ما نقول، ولكن سكتني ملي قال لي جلسي. ما عرفتش مالي، ولكن لقيت في نبره صوته نوع من الجدية والامان. جلست بعيدة عليه وانا كلي كنترعد. بقى ساهي قدامه مده، عاد دار شاف فيا ونطق: ما خايفاش على راسك في الليل هذا؟ جالسة هنايا، وماشي غير هاد الليلة بل كل ليلة. ما فهمت والو، كيفاش زعما؟ واش كيتجسس عليا ولا كيتبعني ولا شنو بغى عندي بالضبط؟ كاع هاد الاسئلة كانوا كيديروا ليا في راسي. وكمل هضرته وقال: ما تقوليش في راسك كنتبعك ولا باغي عندك شي حاجة، انا بلاصتي هنايا من نهار عقلت على راسي قبل ما تجي نتيا كاع. سكت وكمل: كنت كنشوفك من بعيد، كنت خايف يوصل لك شي واحد في هاد القنت هذا وما كاين اللي يعتقك. اليوم شفت حالتك ما عجبتنيش، بنتي لي من قبيل ما كتحركيش، خفت تكون عندك شي حاجة وجيت. ما ملي سمعت الشهقات ديالك ارتحيت شوية. كنت كنسمع لهضرته وصوته اللي كانت فيه واحد البحه خاصة. حسيت باحساس اللي كان في شكل ملي عرفته خايف عليا. هزيت عيني فيه وضحكت وانا نقول ليه: ارتحيت ملي عرفتيني كنبكي، ما حشمش عليك. شاف فيا وقال: ما بقيتش خايفة مني؟ حشمت وحنيت راسي وقلت مع راسي: كيفاش نخاف من واحد اصلا كيخاف عليا؟ ولكن ولد الحرام زماني. شفت فيه بنصين وسهيت في ابتسامته قبل ما يدور ويجبد واحد الجيتار ويشير ليا باش نقرب ليه. خفت، ولكن شي حاجة فيا كتدفعني باش نمشي. شافني هكاك وناض، هو جلس حدايا لدرجة كتفي تلاصق مع كتفو. بعدت عليه وراسي في الارض حتى نطق هو وقال: شنو تبغي تسمعي؟ تحمست وجاوبته: ليلي طويل. ما ننساش هذيك الضحكة اللي ضحك قبل ما يشوف فيا ويقول: انا نضرب الجيتار وانتي غني صافي. عجبني الحال الصراحة، لكن في اخر لحظة راجعت راسي، خنزرت فيه ونط بلا كلمة حتى جرني بيدو وجيت جالسة في الارض. هز راسو كيشوف قدامه بلا ما يشوف فيا وقال: مازال ما أذن الفجر وانت مازال ما خوتي داكشي اللي عندك لداخل، تقدري تبقاي وانا نمشي. ناض ومشى بلا ما يدور. بصراحة تقلقت من راسي، هو ما دار ليا والو، انا اللي فيا الفت شوية. بقيت جالسة حتى تكوانسيت، عرفت عليه غير عادي ناري هكا كدير ليا صافي. ما عقلتش على راسي، طاحت كنتركل حتى خفاف عليا الوجع شوية، عاد قدرت نمشي للدار. بدلت عليا، لبست بيجامه اللي كان سخونة، درت فوطه صحية وتكيت. وانا عارفه سيمانه تبعني غير في الفراش حيت كتهلكني ديال بصح، وداكشي اللي كان. بقات فيا سيمانه تحت عليا الكآبة بكثرة القلات في الدار والحريق اللي كيهلكني، عيني طابوا بالدموع. من ورا ما فاتني دوشت وتوضيت وصليت صلاتي. كانت فرحتي كبيرة حيت غادي نقدر نعاود نهبط للبحر تاني. ما عرفتش واش هذا هو السبب الوحيد ولا حيت غادي نعاود نشوفو تاني. وصل الليل، لحت الدرة على راسي وخرجت كنتحرك جنب البحر. عجبني الماء اللي كيضرب في رجلي وكيهرني. بقيت كنقص تما حتى كنحس بشي حد كيشوف فيا. هزيت راسي ولقيته هو. حسيت بقلبي نبض بقوة والمعده ديالي تزيرات، ما قدرتش نحبس الابتسامة ديالي، في حين هو اللي قلب وجهه وقال صاحبي ما بقيتيش غترجعي بسبابي. دار غادي، ما حسيت براسي امتى مشيت عنده. وقفت ورا دارو، الهضرة تخربقات ليا حتى خرجت من فمي وقلت بقى عافاك ما تمشيش. حشمت من راسي ملي دار كيشوف فيا. انا هنا غرقت بالحشمه وزدت تلفت وقلت لا دابا غير خفت نبقى بوحدي ياك. او لا عرفتي شنو، غادي نخليك، bye bye. درت غادا تجرني من يدي، ما كنتش شاده التوازن ديالي فجيت داخله فيه. عمر قلبي ضرب هكاك، كان كيخبط في 90. اش من 90، راه 180. هزيت عيني مصدومة فيه وزدت تصدمت من الجمال ديال العيون ديالو. كان فيهم واحد البريق خاص والضو ديال القمره معكوس فيهم، زادهم جمال على جمال. زاد فشلني ملي نطق بحنيه بلا ما حيد عيني من عيني. لا ما تمشيش. الكلام اللي يطلع ولا الهضرة اللي تخرج مشات، لساني تعقد حتى طلقني وتحنحن هكا، وبان لي بحال تحرج حتى هو وقال زعما بقاي معايا. قلبي اللي فرح وفرفر وما عارفاش علاش. اودي يا ريت ما تشدنيش ومشيت لدارنا. اودي ابتسمت في وجهه فرحانة، وداك الهم اللي كنت هازه مشى. كنضحك على راسي ملي كنتفكر مدى السخافه ديالي ملي كنت كنبكي على القراية. تمشينا ونسيت راسي، نسيت شنو داير بيا ونسيت كل شيء. جلسنا في الرملة وتعرفنا على بعضياتنا. بكيت ملي عاود لي على حياته، خاصة انه يتيم، كان ولد الشعب، دري اللي عادي. الفقر كان شاسع بينه وبينه بزاف، هو كيقلب على باش يجيب طرف الخبز، وانا كنتشرط واش نقرا هنا ولا في كندا. ولكن هاد الفوارق ما داو ما جابو، العكس عاد زادوا اكدوا راحتي معاه، خاصة ملي عاودت لي على حياتي وعنقني وهكا ضمني ليا وخشاني في صدره ومسح دموعي. حسيت بامان اللي كان في شكل معاه. كنت مخشيه في صدره وناسيه راسي، كنبكي وكنشكي عليه، وهو واخدني قد عقلي وكيمسح لي دموعي. داتني عيني وانا في حضنه، ما مسوقاش انني في احضان شخص غريب، حتى حسيت بيه كيحرك فيا. كان الفجر كيأذن، عاد تفافيت، نط من على صدره وقف ووقفني. هز راسو وقال لي بجدية ومع درت مش مكره، دبت انا دبت. شوفي فيا. هزيت عيني فيه وحبس ابتسامتي. دور وجهه للجنب وضحك وشاف فيا وقال وتلقيها كتجي زوينة، علاش حبسها؟ سكت شوية وكمل بجدية، غنجيك غريب ولكن وقت ما احتاجيتيني غتلقيني هنايا معاك toujours. ما قدرتش نصبر، طلعت عنقت وفرحانه. حسيت براسي لقيت حضن امن ليه التجأ ليه، حضن ما كيعرف لا بروتوكول لا تصنيع لا والو، خاصة كنت موحشاه. طلقته وشفت فيه ولقيته مصدوم. قلت ليه شكرا خويا نتايا اللي ما عنديش من اليوم. ابتسم جرني هكا من زيفي وقال اختي نتيا يلا سيري تنعسي، تغطي مزيان وقبل صلي صلاتك. ابتسمت وزدت حتى تفكرت شي حاجة، درت وقلت ليه المرة الجاية جيب الجيتار غتلقاني هنايا صافي. ربع يديه وكيشوف فيا، فهمت القصد ديالو. ضحكت وقلت ليه وغادي نغني لك واخا. جمعت يدي من غير صبعي الصغير، بستو وشيرت ليه بيه، هو كذلك دار نفس الشيء. وابتسامه كانت على وجهه سطاتني وخلاتني ديك الليلة بالعقل. بعد سيمانه كل ليلة كنتلاقاو فيها تلاقينا تاني، لكن هاد المرة على غير المرات. كانت السما مضبه والجو في شكل، ولكن انا الفرحة ديالي فرحه وشكون بحالي غنتلاقاه. لبست حوايجي وكالعادة الدرة فوق راسي اللي ما كنحيدهاش. خرجت هبطت لقيته في البلاصة ديال ديما. شافني وناض وقف كيضحك. ضحكت انا ومشيت جريت لعندو، ما وقفت حتى لحداه وقلت ليه ما غتبانش ليا اليوم مزيان، القمره غايبة والظلام طايح. جرني من خصري، جرني لعندو وقال انت القمر ديال ليلي، انت الشمعة وشمس ظلامي، انت اللي ضواتي لي حياتي، اش عندي ما ندير بشي قمره؟ الله يهديك يا بنت قلبي. ما نقدرش نوصف لك قلبي باش حس، ما نقدرش نوصف لك ديك الترعيده اللي شداتني حتى من رجلي فشلو عليا. اول ملي حس بيا بدا كيضحك وقال وناري ومازال حتى ما بديت فشلات ليا. زاد هزني وقربني ليه، نزل بشفاه لفمي بشوية بشوية. ما امتنعتش وما منعتش راسي منه، وكندير نمنع راسي منه وانا كل خليه فيا كتنادي باسمه. غرقت معاه في قبله كانت كافيه تلخص مشاعرنا، تلخص بزاف ديال الهضرة. حسيت بدفء خاص بين يديه، حسيت بقلبي كيضرب وتيرة عمرو ضرب بها من قبل. بعدت منه وانا ما ساخياش. شاف فيا شوفه اللي كانت مطولة وقال الهضرة اللي عمري ننساها، انت ديالي، شمعت ظلامي، انت روحي، كنبغيك وعمري يخليك وربي شاهد. والبحر اللي جمعنا حتى هو شاهد. ما قديتش نزيد نخبي كتر واعترفت ليه حتى انا بعشقي ليه. تعرفت عليه بفترة قصيرة ولكن عشقته، تجننت عليه، بغيته من كل ذره في قلبي. بقينا داوين فجاة تحرك البرد وطال لي زيفي، نتابعه وشعري مطلق ورايا. حشمت منه، يدي تخربقوا، بغيت غنستر شعري ولكن البرد كيطيرو. كنشوف فيه هو واقف مصدوم، ما فهمت والو، كان يسحب لي زعما غير شعري اللي مشاكك. قرب لي وحيد لي الزيف بيد واليد الاخر جمع ليا بها يدي، خشى راسو في شعري مده وهو هكاك شوية. بعد وشاف فيا بعيونه المعسله كيف ديما. خليه مطلق، حمقني، عمرك تجمعي صافي. جاتني بشكل، عارفه شعري كان زوين ولكن عمر شي واحد من مدحو ليا، او بالاحرى عمري اصلا حسيت بداك الشيء اللي حسيت بيه من شكروا ليا هو. دازت ليلة زوينة كالعادة، ومن موراها دازوا ليالي وشهور، شهور اللي كتار ودار العام. هاد الفترة وقع فيها بزاف ديال الحوايج، منهم انني زدت عشقته وبغيت اكثر واكثر، وليت مهووسه بيه، وليت بالنهار كندوي معاه appel vidéo، بالليل كنتلاقاه، ما كنقدرش نبعد عليه ولو دقيقة واحدة. الا ما دويناش شي مرة كنولي بحال مقطوعة وغا كنبكي. الشيء اللي لاحظوه والديا ولكن ساكتين، حيت نقاطي في الدراسة اللي قنعني هو طبعا نرجع ليها كانوا مزيانين. وليت حتى من les règles جاوني كنخرج عنده، ما همنيش راسي قد ما همني هو، قد ما هماني الفرحة ديالته اللي كتفرحني انا اكثر. ملي عرفني ما كنعش ولينا كنبقاو حتى لورا الفجر. عمرنا تحركنا شي بلاصة بالنهار، لا كان الليل، ليلنا كنخرجوا فيه وكنضحكوا وكنلعبوا. كنحمق. ما ننساش ملي كان كيهزني ويبقى يدور بيا، ما ننساش ملي كنبكي وهو كيمسح لي دموعي، ما ننساش ملي كيشبك يدي مع يدي، وملي يشوف فيا شي واحد يجرني ويخشيني في صدرو، وملي نعيا يهزني في ظهرو بحال بنتو. ما ننساش شحال خدم ودمر باش ملي نخرجو يشري لي الصوفه اللي كتعجبني. ما ننساش الملمس ديال يديه وهو كيدوزها على شعري. ما ننساش غيرتو عليا، خوفو عليا، حنانتو عليا، وحبو ليا. هو اللي بدورو كان وفي ليا، كان مخلص ليا حق الإخلاص، عمرو جرحني ولا بكاني، كان رمز الفرحة ديالي. حبي ليه كان كبير بزاف، كان كيتضرب بيه المثال لدرجة عمر شي حد زعم عليا حيت عارفيني ليه بوحدو. الحب وش يدير. حتى الليلة اللي تلاقينا كيف العادة والأول مرة يدوي لي على الزواج، فرحتي ما قدرتش نوصفها، ما قدرتش. كيفاش الدري اللي كان بغيه ما ضحكش عليا وحمرو قاسني ولا قرب ليا، قريب غنتجمع انا وياه في دار وحده، شي حاجة اللي كانت واو بزاف. فرحت بزاف وعنقته وبسته بهدلته، كل لقيت نشرب داك البحر كامل بالفرحه، ما كانش قداني لا السما لا الارض بالفرحه، وهو كذلك اللي زادت فرحته ملي فرحت. مشيت وعلمت والديا ولكن رفضوا بحجة قرايتي، وخاصة ملي عرفوا ما عنده لا أصل لا مفصل. بكيت وتدهورت حالتي بزاف، القراية نسيتها بمرة، ما بقيتش كنمشي ليها كاع. كل ليلة نبكي عند رجلين بابا باش يوافق، كل ليلة، ولكن كان مقصح قلبه اتجاهي. اصلا كان اكبر همه هو نشرف قدام الناس بقرايتي، ما هموش مشاعري وانني انسان تألم مشاعر واحاسيس، ما هموش نموت انا كاع. المهم عنده فقط هو انني ما نجيبش ليه العار. سد عليا في بيتي باش ما نعاودش نخرج ونجيب ليه شي كرش. كيف كان تيقول هو. ماما اللي كانت عارفه قيمة الحب، حيت هي كذلك فرقوها على حبيبها وزوجوها غيره اللي هو بابا. داكشي علاش كانت كتحل عليا بالليل وكتخليني نمشي لعندو. بقينا هكاك شحال حتى النهار اللي تلاقينا كيف العادة باش يصدمني بقراره اللي هو نهربوا بجوج ونتزوجوا. ما كانش عندي شي حل اخر ولا شي حاجة كنقولها، ما كانت بانت ليا حتى شي حاجة من غيره. الحب اماني، ما فكرت في والو من غير نكون معاه، ما كنتش كنشوف حياتي بلا بيه. رجعت للدار ولقيت ماما كالعادة كتسناني زعما. شفتها ما قدرتش نحبس راسي، تلحيت عليها وعنقتها والدموع هو هذا من عيني. قلت لها شنو قال لي هو، حيت من الاول ما خبيت عليها والو. ما قدرتش تفرقني، حاولت تخفف عليا وقالت لي غنشوفوا شي حل، وداكشي اللي كان. طلعت لبيتي وهي كذلك، حتى كنسمع الغوات ديالها هي وبابا. عرفت انها هضرات معاه ما وافقش، دارت بيا الدنيا وما قدرتش نتحمل حيت عارفاهم دابا غيسدوا عليا بمرة. عيط عليا وقال لي بلي غيجي تسناني ورا الدار، وداكشي اللي كان. هزيت تليفوني وشي ذهب كان شراتو ليا ماما وشي فلوس قليله لحتهم في واحد ال sac à dos. خليت لماما رسالة طلبت منهم فيها السماحة، لبست حوايجي اللي ما هزيت منهم حتى شرويطه، ولحت في ظهري داك ال sac اللي فيها باش غنعيشو زعما مؤقتا. خرجت لقيتو كيتسناني بموتور ديالو متكي عليه، تلاحيت عنقته وهو كذلك. كانت تعنيقه كافيه تحيد مني هكا كاع stress والطاقة السلبية. ركب وركبت وراه وانطلقنا نحو المجهول. وهنا بدات قصتي الحقيقية. دازت السوايع وكتر وحنا غاديين، كنت معنقاها وكنحاول نسي راسي باللي خليت ميمتي، وفين ما نستوعب انني مع حبيبي كنفرح وننسى همي. الصباح بدا كيطلع وبديت كنحس بالموتور كيمشي ويجي. خفت بزاف وزيرت عليه وانا معنقه، حتى راسي على ظهره وقلبي كان كيخبط. ما بقاتش الهضرة كتطلع ليا من غير انني كنطلبه باش يوقف، وداكشي اللي كان وقف. والسبب كان انه هو واعي بزاف. جلسنا شحال وحنا ساكتين، كيشوف فيا ونشوف فيه، وكل واحد في باله افكار كثيرة. في الاخر وكالعادة ترميت في حضنه باش ننسى همي ونلقى راحتي. بقينا هكاك شحال، من بعد نضنا وكملنا الطريق وهو كيتحلف فيا باش يعلمني نسوق بحال زعما نعاونو في مواقف بحال هكا. بقينا غاديين في جو ديال الضحك ناسين الدنيا، ما واعينش بشنو مخبيه لينا الدنيا. واخيرا وصلنا. هبطت من الموتور كنقز حيت صافي طبت به، ما كان همي والو، لا فينا نباتو ولا فينا نمشيو. كنت فرحانة بزاف حيت انا معاه، في حين هو كان مهموم. دار كيشوف فيا وحط يدو على خصرو وهو يقول لي تبتي شوية الارض، خلي عندك السبل باش نقلبوا فين نتكوفروا هاد الليلة، وانت كتفرنتي بحال ما خاصنا حتى خير. الصراحة ضحكتني هدرته، شفت فيه وقلت راه بصح ما خاصني حتى خير، وانا مع المشرمل ديالي ما عندي مناش نخاف. كنت عارفه هدرتي غادي تفرح وتخفف عليه، وداكشي اللي كان. تنهات تنهيده اللي كانت حارة، عرفتو هز ليا الهم. ما هش عينو من الارض وقال يا ما بت في الزناقي، فرجت لك راطن وضغطت بالبرد، يا ما عشت كتر، ولكن دابا راك معايا شمس ظلامي. ما عرفتش والله ما عرفت. ما عجبنيش هذاك الجو، ما بغيتوش يتقلق، فقررت نبدل الهضرة واخا عيانه، ولكن قويت راسي ورسمت ابتسامتي اللي لطالما كانت مصدر قوتنا. كيف كيقول هو يلا يلا ياك شمس ظلامك ما بغيتيهاش تكرفس، وزيد صاحبي خلينا ندبروا على شي اوتيل على فينا نباتو. هز فيا عيونه ما هدرش، جرني وزدنا على رجلينا، ما عرفتوش فين غادي بيا، حتى وقفنا قدام واحد l'hôtel ما بيهش، المهم ديال الله يحسن العوان وصافي. دار شاف فيا وهو ما حاملش راسو، اسمحي لي ما عنديش، انا اللي حمر هربت بك وجيبي خاوي، المهم ما عنديش باش نديك l'hôtel 5 étoiles، نباتو ليلة هنايا وديك الساعة يحل الله من بعد. ما عجبنيش الصراحة ال geste اللي دار، جريت من يدو حتى بعدنا وقفت شفت فيه وانا نقول اسمعني، انا معاك ماشي على فلوسك ولا على القصاير والبياته في les hôtels 5 étoiles، انا باش نعيشو المرة قبل الحلوة، وزيد دابا معايا ندبرو فين نبقاو ديما، وديك 3000 الليلة في داك لوطيل راه زايدة فينا. شاف فيا شحال ورسم ابتسامته اللي كتسطيني، اللي كان اكبر طموحاتي هو نشوفها ديما على وجهه، سواء نكون قريبه ليه ولا بعيدة. بقيت ساهيه فيه شحال، في حين هو بحال تفكر شي حاجة. جبد التليفون ومشى كيهضر مع شي صاحبو كاين هنايا، الله يدبر لينا تا هو فين نسكنو. قطع معاه وبقينا كنتسناوه شوية. كنشوفو جاي راكب واحد السونطرو. عرفت انهم مده ما تشافوا غير من الطريقة ديال السلام ديالهم. ملي تسالموا دار عندي يسلم عليا، بصراحة ما حملتوش، عنكشوني شوفاتي اللي كلهم عبارات من فوق لتحتي، تقول بغا يفصل عليا جلابه. مد يدو وقال السلام عليكم، انا مراد. ما حملتش نمد يدي ليه، اكتفيت بالرد على السلام وقلبت وجهي. الشيء اللي عجب حبيبي. المهم ركبت معاه وركب مراد في موتورو باش نمشيو نشوفو فين غنبقاو. بعد نص ساعة من التسركل في السناقي وقفنا في واحد الحي اللي كان شعبي من الدرجة الاولى. تماك فين كانوا مجمعين العيالات صحاب خط في الحجبان على التبرقيق وتقرقيب الناب. هنا بنات كون بقاو عريانات احسن من داك شبر ونص ديال الحوايج اللي لابسات، كيطرطقوا في المسكه ولايحين الشبكة على الله تصيد ليهم شي حاجة باش يدوزوا الليلة. ولا هي مزلعين الدراري، ها اللي كيتكيف، ها اللي شاد قرعه البيره وكيهلل على عباد الله، ها اللي كيبيع ويشري في الغبرة. وانا بكوني عايشه حياة اخرى. هادشي الصراحة ركب فيا الرعب، فيقني من ساوتي صوته. هو اللي دوا مع صاحبه وقال مراد اش هادشي صاحبي، واش منيتك بغيني نجيبها لهنايا؟ مراد اللي دوا وقال اصبر صاحبي تشوف وتحكم، هادشي راه ما عجبنيش، زيد قدامي نشوف. وداك الشيء اللي كان. وصلنا لواحد الدار من 5 ديال les étages، كلها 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 مخربشه، الصباغه طاحت، حالتها حاله من برا كتعيف. بقينا واقفين شوية وعينين عباد الله علينا، حتى جا عندنا واحد السيد ريحه الشراب سابقاه، عرفتو هو مول الدار. مول الدار اللي قال السلام عليكم، انتم هما اللي بغيتوا البيت في السطح؟ حبيبي قال لا. مراد هو يقول هما حنا. دار عندنا وغمزنا، ما لقينا ما نديرو من غير نمشيو معاه ونشوفو. دخلنا ولكن ما كانش l'ascenseur هنايا. زدت فقست وغنطلع لل cinquième étage على رجلي، والريحه اللي كانت في الدروج ويلي تسكرك بلا شراب. عفست على راسي وزدت، ولكن كيف ديما البطل ديالي حبيبي هزني وطلع بيا حتى لاخر درجه، حطني ومشى مع الراجل يشوفوا البيت. كان بيت اللي كان متوسط الحجم، كله مخزز، الصباغه طايحة وال brique كيبان، الحيط تا هو مخزز ب l'humidité، عنده شريجم اللي كان صغيور طايحين ليه البيبان ديالو، وقرعه الشراب مزلعين فيه، وريحتها كتشرب وداكشي خانز كتعطعط. غاضربت الله هربت حتى جا عندي هو اللي قال لي ما تخافيش عمري، ما غاديش نسكنك هنايا. انا اللي جاوبته وقلت شحال هذا؟ منيتك اش بغيتي؟ عاودتي غير سولتك. هز عينو للسما وقال 6000 ريال للشهر. المهم يلا نشوفوا جهة اخرى وديك الساعة يكون خير. قبل ما نجاوب وجاتنا مول الدار وقال اي واش درتو؟ كنت عارفه غيقول لي ما بغيناش، داكشي علاش نقصت وجاوبت حتى نشوفو. مول الدار اللي قال انت ويا غتسكنوا هنايا، اش كيجيك بعدا؟ تلفت وهدرت وجرحاتني، ما بقيت عارفه ما نقول، حتى شد لي حبيبي يدي وخنزر فيه. هادي خطيبتي ديها في راسك. تما لقى الاخر ما يقول، في حين جارني وهبطنا وحنا مع الهبوط ما هزنيش هاد المرة. تبعنا مراد ومشينا شفنا واحد الدار كانت في حي شعبي اخر، ولكن نقي شوية. الدار كاملة مخربشه حتى هي، ولكن بعدا نسلك على داك البيت اللي كنا فيه قبيلة. مول الدار اللي قال وليداتي 30,000 ريال ما نهبط منها. مراد اللي قال وحاول خاص مازال تقاد وزيد 1500 درهم شي حاجة بزاف على حياتنا الجديدة، هذاك الثمن نعيشو به شهرين بكرهه وماكلتها وشربها كاع. انا اللي عفست على راسي ودرت في بالي السبب اللي مخليني هنايا ومخليني معاه، واللي هو انني كنبغيه، فخاصني نضحي معاه بكل شيء. هزيت راسي في السيد وقلت صافي عمي اسمح لينا خلينا لك الراحة. جريت حبيبي اللي كانت عينه في الارض ما حاملش راسو، ما وقف حتى بعدنا على البشر. شفت لي في عيني وقلت اسمعني، انا راه معاك فين ما كنا، انا كنبغيك انت، ماشي القصر ولا الخربه فين غادي نسكنو ولا شنو غادي ناكل ولا شنو غادي نلبس. شوف غنرجعوا للبيت اللي كان في السطح وغادي نزيدو نضربوا معاه ينقص لينا، والفلوس اللي نقص غادي نصلحوا بيهم البيت. ونيت هو راه ما مسوقش ما هموش نكونوا مزوجين ولا لا. من بعد هضرت شفت في عينه لمعة خاصة، جرني ليه وباس ليا جبهتي، شديتي ورجعنا للبيت اللي كان في السطح. تفاهمنا مع السيد نقص لينا 50 درهم والاصلاحات على حسابنا. تفاهمنا وكيف ما قلت ما هموش l'acte ولا شي ورقة كتدل على علاقتنا. خرجنا في البلاصة مشى مراد بحالو، اما انا كنت غنسخف بالجوع. فطرنا وتحركنا جبنا اللي غيخصنا، سطلت الصباغه، تيدو جافيل، الشطابه، سطل، وخلينا الفراش حتى من بعد. وداكشي اللي كان. وصلنا هداكشي للبيت وهبطنا عاوتاني باش نجيبو السيمه والرمله من عند واحد السيد كان كيبيع هنايا داكشي، وكنا كنهبط انا وياه. ما كانش كيبغي يخليني بوحدي في داك البيت لا يدخل عندي شي واحد، وصل ليا خنشه د الرملة ونص خنشه السيمه حتى قدام الدار، ورجع يخلص السيد ويتحاسب معاه. بقيت انا واقفة كنتسناه وحاضيه الخناشي وبنات وولاد حاضيني، ما حملش الجو. ايوا هكاك سميت الله وزيت الخنشات الرملة في ظهري والاخرى في يدي دخلتهم، حطيت ديال السيمه وركبت ديال الخنشه الرملة في ظهري، طلعتها ونزلت طلعت ثاني الاخرى، غير حطيتها تحت حداها حيت كان جادي تسالى. دوك الدروج الصراحة حفاوني، ولكن شنو ندير؟ نهار خرجت من دارنا خرجت باش نعاون حبيبي، وديك بنت الفشوش ما بقاتش سالات وقتها. بقيت جالسة كنهش حتى طلع عندي لونو اللي كان مخطوف، شافني وطلع عليا عنقني، كان يصحاب لي مشيت لشي بلاصة ولا وقعت لي شي حاجة. واخا كنا عيانين ولكن كان خاص نوجدو فين نباتو، داكشي علاش بدينا خدمتنا. وبقيت غا ب débardeur هكا من الفوق باش نبقى على خاطري، وهو كذلك لبس الشورت ومن الفوق بقى عريان. خلطت الصباغه وهو خلط السيمه، سد شي بلايص وغطى البريك، وانا صبغت وحنا طالقين الشابيش طحنا اكثر ما خدمنا. كملنا مع الاذان ديال المغرب، خرج هو يجيب ما نفرشو، في حين انا بقيت سياقت ورشيت Sanicroix باش تبقى ريحه زوينة. كملت وجلست كنتامل شحال وانا كنوعد راسي بلي غنضحي معاه في كل شيء، حتى قفزني ملي شفتو داخل من باب السطح ها سبونجا وكاشا وجوج وسعيد. نط كنجري عاونتو، حطيت داكشي في البيت وبقيت كنشوف فيه كيفاش زعما غندي نديرو نعسو بجوج على بونجا وحده، وزيد لحطيناها منها الارض غطلع البرودة. حرت ولكن ماشي مشكل نعديو باللي كان. هزيت راسي شفتو مدخل تاني جوج تاني تاع الكراتن وبلاستيكه فيها شي حاجة، درت كنشوف فيه باستفهام، هو اللي قال لي OK هاد الميكا هادي باش نتعشاو بيها، وهاد الكراتن هادو شديتهم عند مول الحانوت، انا حلوهم ونفرشوهم من التحت. داكشي اللي كان. هزيت الميكا طليت عليها لقيت فيها جوج ديال الكسكروطات وعصير وقعات الماء، حطيت داكشي في الجنب وفرشت الكراتن ومن فوقهم البونجا، طويت الكاشه وحطيتها فوق منها والوسايد. ما صبرتش كان قاتلني الجوع، جلسنا كناكلو بالسكات كل واحد شارد بعيد. كملت ديالي انا الاولى واخا ما شبعتش، نط غسلت يدي ورجعت لقيتو حط ليا نص كاسكروط ديالو ونط غسل يديه. كنت عارفه ما شبعش وغلا ليا حقه باش نشبع انا. عضيت عضه ونط ديتو ليه وكلتو ليه بزاف بيدي. ايوا قلبناها ضحك، سدينا علينا وتكينا فوق ديك البونجا اللي طبعا يلا تكفاه غا هو اللي كانوا كتافو عراض من الباب. تكا وتكيت فوق وكنلعب ليه في اللحية ديالو وكنهضروا حتى داني نعس على سترو. كنت عيانه نيت، فين عمري هزيت الخناشي، فين عمري طلعت الدروج بلا اسانسور، فين عمري بعدت على دارنا وضربت المرطوب والصباغه بيدي، ولكن كلشي كان على ود حب قلبي وعشقي. وهكا دازت الليلة ديالنا الاولى. صباح جديد، فقت وانا ما عقلاش على راسي فين انا. دورت عيني في البيت مزيان عاد تفكرت، شفت لقيت راسي مغطيه هكا بجوج كواش وهو ما كاينش. قفزت كنترعد بزاف الحوايج طاحوا لي في بالي، بقيت كنترعد غير بوحدي. تكمشت في القنت ديال البيت وما حسيتش بدموعي حتى بداو كيسيلو. بقيت حانيه راسي كنبكي حتى سمعت الحس في الدروج وانا زدت الخلعة ديالي والخوف ديالي. هزيت واحد الخشبة كانت تما ووقفت ورا الباب كنتراهد، سد عيني كنشهد، ولكن لحتى من يدي وطحت كنبكي ملي سمعت صوته هو اللي كان كيعيط ليا، هو اللي زاد تصدم ملي دخل وشافني في ديك الحالة. بقى كيمخط فيا ويسولني واش قاسني شي واحد، واش دار لي شي واحد شي حاجة، وهو كان كله مخلوع. ما قدرت نقول والو غير كنبكي حيت vrai حسيت بقلبي كان غيسكت، حسيت براسي والو بلا بيه. انا ما كايناش الا ما كانش هو، انا ما عندي حتى اهمية بلا بيه، الا تخلى عليا نموت ما فيهاش. عنقته وضمني ليه من بعد شرح ليا بلي خرج غيجيب الفطور وصافي. ومن حسن حظنا تلاقى شي مرا كبيرة في الدروج ملي كان هابط، قالت لي الا احتاج شي حاجة نسولو فيها، وحتى من ثلاجتها نقدروا نحطو فيها على ما ندبروا على راسنا. وهي نيت عطاتو مانطا اخرى وتبصيل وجوج كيسان، جوج معلقات، موس ومقله كحلة بالحراك وبريريت صغيور حتى هو مشوط. هادشي باش بدينا مفرشين الكرتون، وعندنا جوج من الحاجة، جوج معلقات، جوج كيسان، وفي الليل كنباتو معنقين بعضياتنا باش نتفاو. دازت 15 يوم كلها عمري خرجت ولا خرجنا، كان هو كيمشي كيجيب التقضيه ويجي كنجلسو بجوجنا هكا النهار في الليل. عمرو قاسني ولا قرب ليا، واخا كنعس مخشيه في الحضن ديالو. حتى لواحد الليلة اللي كنا مشتاقين لبعضنا بزاف، ما عرفش كيفاش طرا وجرا حتى دوزنا الليلة الحمراء ووليت ديالو. فقدت داك النهار ولقيته في جنبي كيشوف فيا ومبتسم. تفكرت الاحداث ديال البارح وخبيت وجهي وانا حشمانه منه. جرني وعنقني عنده ويقول لي انا عمري ما نخليك، انت ديالي بوحدي، كنوعدك يا شمس الظلامي. نضت ودوشت في الطواليت اللي كانت تما صغيرة، توضيت وصليت وانا ندعي الله يسمح لي على لحظة ضعف مني. كملت ودرت كنشوف فيه، لقيتو ساهي فيا، بقيت كنشير ليه عاد تفافا. ناض عمر ليا اتاي، وانا حطيت شوية ديال الخبز اللي شاط من البارح والزيت، حطيناه وبقينا كناكلو انا وياه. مرة يخشي ليا دغمه، مرة نشرب ليه هكا اتاي ديالو، والدنيا ما قدرنا الفرحة. كملنا وشفت فيه وانا نقول شوف خاص نزيدو شي حاجة. هو اللي قال لي فاش هنا خاص شي كوكوت وبونج اخرى على الاقل. تنهد بقلة حيله ويقول واخا غنشوف. عرفت ما بغاش يقول لي ما عنديش. نط حليت صاكي، جبت واحد سلسلة التاب ديالي، مشيت عنده حطيتها لي في يدي وانا نقول هاك باش تعاون، راها غالية، تشاطر مع التايبي مزيان وجيب لينا بونج اخرى وكوكوت. صافي خلاص البوطه جبتيها البارح. شوف كاينين شي ثلاجات صغيورين دايرين غير شي 450 درهم وقيله، جيب لينا غير وحيده اللي لقيتيها، ولا شاط خلي باش نصرفو مازال. صافي بقى شحال شاده في يديه كيشوف فيها، تغرغروا عينيه. فجاة جرني وباسني بوسه اللي كانت مطولة، وكالعادة هو يقول لي كنبغيك شمس ظلامي، انت اللي نورتي لي ظلامي، وليلي كنبغيك. مشى خرج وجلس وانا كنتسناه، سيت في الدم اللي على البونجا، ومشى بالي بعيد ملي كنت كنحلم مع ماما بنهار عرسي. عاودتي تفافيت دغيا وزيت ديك البونجا، خرجتها للسطح، مسحت ديك البلاصة مزيان وحطيتها تنشف. كنفكر في شرفي اللي عطاتو لي بلا ما نتردد، كنفكر في ربي اللي هزت، كنفكر في طيقه ماما اللي خنت، بزاف ديال الحوايج تضربوا لي في راسي. ضحكت بالجنب على راسي وانا دخلت للبيت كنقلب فين تلاها، حتى دخل حبيبي ومعاه شي دراري صغار معاونين في داكشي اللي هاز، حطوه وسلم عليهم ومشاو. كان هاز الثلاجة ما وصلاش متر في الطول، وبونجا وكاميله جداد، وميكا فيها شي حوايج ليا، بيجامه سروال وتيشيرت وجليليبه خفيفة. استفنا داكشي وهكذا تشهر علينا. كنشوف في داري، كنقصد بيتي كيتفرج شوية بشوية، ولات حالتي حال، غلاضيت حيت كنعس معاه، بشرتي صفارت، شعري بدا كيطيح، عيني دبال وزراق ومن التحت. انا ماشي ديال ديك العيشة، عمري ما تخيلت راسي نتلاوح تما. صبرت شحال على ودو، هو اللي كان كيخرجني في كل شيء، يدي في يدو، ما خلينا تقنت النهار والليل ديالنا. بالحق كانت حاجة وحده اللي ضراني هي الزواج، كانت شي حاجة ناقصاني بزاف. هو وعدني غير يتزوج بيا وانا طايقة فيه ثقة عمياء، ولكن ديما كنقول غير كيتسنى الوقت المناسب ومازال ما تقدت الامور. وداكشي علاش عمري جبت ليه الهضرة، حيت واخا هكاك ما كانتش شي حاجة ضرورية عندي، نيت كنت باغا غنبقى حداه وصافي، تحت جناحه وفي حضنه. واحد النهار على غير الايام فقت عريانه في حضنه مبتسمة من الاحداث ديال البارح. نط شفت شحال في الساعة، كانت الوحدة، وهو كان معول يفيق بكري يخرج يقلب على خدمة. درت عنده كنعيط ليه ما كيجاوبنيش، كنحرك فيه والو ما كيتجاوبش معايا، كنزلو يدو كطيح. بقيت حل عيني ما كنرمش، قلبي حاسه بي غادي يخرج، نزلو من عيني الدموع بلا ما نحس بيهم، وانا كنشوف فيه ممتد هكا فوق الارض هكاك. تلفت حرت ما عرفت ما ندير، تحت مصدوم حداه شي حاجة اللي ما تقبلهاش عقلي. او كيفاش حبيبي غادي يخليني؟ كيفاش؟ لا ما يمكنش، ياك وعدني غادي نسميو بنتنا الاولى قمر، ياك وعدني غادي نتزوجوا ونخرجوا من هاد الخربه هادي، ياك وعدني عمرو يخليني، ياك وعدني نبقاو بجوج حتى يدفر ليا شهري اللي غادي يكون بيض بالشيب، ياك يقول لي شمس ظلامو اللي نورت له حياته. علاش ظلم لي حياتي؟ علاش يمشي ويخليني؟ علاش؟ ياك يقول لي حتى الموت، حتى الموت ما غاديش تفرقنا، الا مت غيتبهني. نهاريت بالبكا فوق صدرو حتى حسيت بشي ثقيلة كتمر فوق راسي، قلبي تهز من بلاصتو. هزيت راسي كنشوف عيني اللي حمرين بزاف بحال الدم، بزز باش حالهم. هو اللي نطق بصعوبة وقال سمحي لي شمس ظلامي، سمحي لي كنبغيك. وزدت عينيه ديك الساعة انا بحال تصرفقت وفقت من القلبه. قصت راسو لقيتو طيب، اما هو مغيب ما عقلش على راسو. ما وقفتو غير بالكشايف، رشيت عليه شوية ديال الماء في وجهه باش يتوكد، لبست ليه التيشيرت ديالو حيت كان لابس déjà short، خشيت ليه الصنداله في رجلو وتكيتو على ظهري. هو اللي كان حاط قلو كامل عليا، ولكن ديك الساعة ما كان هامني والو، ما عرفتش ديك القوة منين جاتني. عيني ظلامو كنشوفو قدامي غير هو. المهم ما تقيسو حتى شي حاجة. وصلت قدام ال immeuble، 5 ديال les étages وانا مهبطه على كتافي بدون ما يعاونني حتى شي واحد، وهو كذلك. ملي وصلنا قدام الباب حتى حد ما تسوق لينا. شديت طاكسي وديتو للسبيطار ديال الحومه اللي كان قريب. خلصت مول الطاكسي، كان راجل كبير الشيب كاسي راسو، كيشوف فيا شي شوفات اللي كانوا غراب بحال كيشفق عليا. ما ديتهاش فيه، هبط ونزل حتى هو عاوني باش نهبطو حبيبي حتى دخلناه لداخل. شكرته ومشى، وانا تصدمت من حال السبيطار. الناس في الارض، ناس كتوجع، والفرمليات شادين الجماعة كيترسقوا في المسكه، ما مسوقينش للناس اللي كتموت. الحالة حاله، عمري شفت هذا الشيء. انا اللي مولفه غير كندخل ال clinique كيجيو كيجريو عندي الفرامليه. ساد الافكار هادو من راسي وحيحت عليهم بالغوات حتى جا عندي واحد الفرملي. دخلوا لواحد البيت وسرحوا فوق واحد ال paillasse، فحصوا بلا سيروم بلا جوج. قال لي بلي حرارته كانت مرتفعة بزاف، والحمد لله ملي جبته بكري وما كنت غادي نفقدو. هادي اللي فين ما تخيلتها كنبغي نحماق. كان خاصو يبات ديك الليلة تما، وقررت انا باش نبات معاه. تكيت فواحد ال paillasse كان تما عاد خوا، مع ستة عيني حتى جيت مليوحه في الارض. نط وانا قافصه، لقيت واحد الفرمليه من داك النوع ديال الشعر الصفر والحجبان خط واحد بالسراج، هي اللي دفعتني وكتهلل عليا وكتسبني غير من السمطه لتحت. ولكن ما نقدرش نقول لكم هضره هكا. هي اللي قالت لي هو نوضي يا بنت خرجي عند بالك اوتيل ديال باك، يلا تهزي باش يجي تسرح شي زمر اخر هنايا. انا ما فهمت والو، نطت عيني على حبيبي حتى سمعت الفرمليه كتضحك بديك الضحكة راكم عارفين. مالك خايفة على صحيبك؟ غا سيري هو غيبات هنايا وغدا غيمشي بحالو. غمزاتني وهي تزيد تقول ما تخافيش، البايصه نخليه لك تنعسي فيه ملي يحملك ويخليك. هزيت عيني في الباب، كانوا مدخلين بنت صغيرة جنبها عامر بالدم. حنيت راسي خرجت ودني مسمكين عليا، كنسمع في الناس كتبكي وتنوح على فراق شي واحد اللي داتو الموت. بقيت غاده متكيه على الحيط حتى جا عندي داك الفرملي ديال القبيلة وعينيه كيتساراو فيه بشهوة. طلب مني نمشي معاه للطواليت نغسل وجهي. ملي رفضت خرجني لقدام السبيطار، شد ليا طاكسي ومشى كيدوي في التليفون وعينو عليا. ركبت وزدت انا وبالي مع حبيبي اللي خليته تما. وصلت للدار لقيت مراد قدام الباب ديال ال immeuble، شافني وجا عندي. ملي سولته باش عرف بدا كيخرج ويدخل في الهضرة. كنت عيانه وما تسوقتش ليه، تكاني على كتفو طلعني، حليت الباب ودخل معايا. غير فتنا العتبة ديال الباب، سد الباب ودار لحني في الارض وطلع فوقي كيقطع لي حوايجي. كندفع فيه على جهدي ولكن كان طور هايج، كان عراني وخلاني بشورت قصير و débardeur. وقف كيلهد، جبد التليفون وكيصور فيا وانا كنغطي في لحمي اللي زوقوا ليا كامل بالدق. كمل لح التليفون وبدا كيقرب ليا خطوة بخطوة، ومع كل خطوة كنرجع باللور حتى كلاني الحيط. تلاح عليا في عنقي كيبوس فيا ويعض. دورت عيني لقيت حدايا الكوكوت، ما ترددتش هزيتها وعطيتها ليا للراس. جا طايح شاد راسو، بان ليا التليفون بغيت نهزو حتى شدني من رجلي ودفعت التليفون. ما لقيت ما ندير، ركلته وخرجت. كانت واحد الجلابه ديالي معلقه في السطح، هزيتها ونزلت في الدروج كنجري، نطيح ونوض ونعاود نطيح والدموع في عيني. لبست جلابيتي في الدروج وخرجت، عطيت رجلي للريحه للسبيطار. بقيت واقفة قدام شحال، تفكرت الهضرة ديال الفرمليه، حنيت راسي ودزت تكيت حداها فوق ال ciment والبرد كيصوت فيا. تكمشت كنترعد وخايفة من الدياب ديال الزناقي، خايفة على حبيبي، خايفة من المستقبل. سديت عيني حتى كنحس بشي حد فل عليا وهزيت راسي، كان واحد البوليسي كيشوف فيا وقال تفو كثرتو، مالك تلف عليك البار ولا دار الدعاره حتى تجي لهنايا؟ ما جيت فين نجاوبو حتى خرج واحد الفرم اللي كان كبير في العمر، قال ليه بلا عندي تحت انا في السبيطار، اما كان غيجمعني انا في الصطافات. طلع فيا وهبط ومشى. اما الفرم اللي مشى دخل، بقيت جالسة مكمشه. كان الصباح كيطلع، عاد حسيت بالجوع، كرشي بدات كتزغرت، الشميسه طلعات والناس ولات غاده جاية. نضت دخلت للسبيطار عند حبيبي، لقيته كيحل في عويناتو، شافني وناض عندي مخلوع من حالتي. هو اللي قال لي مالك اش هاد الحال، شكون دار فيك هادشي؟ دوي، شكون قرب لك؟ دوي. صافي ما ماليش والو، كنعست قدام السبيطار وصافي. وعلاش ما مشيتيش للدار؟ وصافي راه درني الجوع، نوض عافاك خلينا نخلصوا ونخرجوا من هنايا. جرني من يدو وخرجنا، ضربناها بجريه وهو جارني ما عرفت حتى علاش. وقفت كنلهت وسولته مالك علاش كنجريو، واش ما مخلصينش ولا شنو؟ هو اللي قال لي وراك جاوبتي راسك حيت ما خلصناش داكشي اللي شربنا، حتى داك السبيطار يتخلص على زين ديك الليلة. زيد يلا نمشيو. مشينا للدار، طلعنا كان الباب محلول وحس بنادم ما كاينش. هو ما دا ما جاب. غسلت حالتي وانا كنفكر في شنو كان يطرى ليا البارح. خرجنا نتغداو برا، مشينا للمرسى، عرقنا حوت وضحك وشبعنا وخلصنا ودوزنا نهارنا تما كندورو. انا اللي قلت ليه حبي، هو اللي قال لي نعم بنت قلبي نعم. بغيتي مني بنيتي ولا وليد؟ بنت، وبغيت تطلع كتشبه لك. ولا انا بيت ولد باش يطلع راجل بحالك، ملي ما تكونش انت هو يكون معايا. هو اللي قال لي وانا ديما معاك عمري. الله يخليك ليا وخلاص. شوف ديك بقيت داويه بوحدي ما كيجاوبني حد. درت كنشوف جنابي ما لقيتوش، كنقلب هنا وهنا ما كاينش. الدموع تحجروا ليا في عيني، كنعيط بسميتو والو، وبنادم حاضيني حتى قفزت. ملي تحطت واحد اليد على عنقي، يلا بغيت نغوت ما عرفت هو من ريحته. درت عنده وانا كاهيه والدموع معمرين وجهي، يلا بغيت نتعاير معاه. شفتو هز مونيكا في يديه وهو يقول لي وينو على حبيبتي كتبكي، صافي انا معاك. شوفي شنو جبت لبنتنا، هادو غادي تكبر وغتبقى تلعب بيها، وغير ما تقلقيش ليا غنشري ولدنا حتى هو كره. غير يلا. دموعي اللي تبدلوا الفرح، عنقتو على جادي كامل بحال ما بقيتش غادي نشوفو مازال. احساس اللي كان غريب عليا، قلبي كيضرب بزاف. عنقتو ما طلقتوش، وتا هو ما مسوقش للناس. بعدت عليه، هو اللي باس لي الجبهة ديالي، شد ليا في يدي وزدنا كندورو حتى تعاشت العشية. رجعنا للبلاصه اللي حاطين فيها الموتور، ركبنا ورجعنا للدار. غير وصلنا لقدام الباب صون عليه التليفون. حبيبتي طلعي غادي نشوف مراد شبغاني وغادي نجي. سد عليك الباب مزيان شمس ظلامي صافي. انا اللي وقفت كنترعد، فمي تسد، ما لقيت ما نقول ولا ما ندير، حتى لقيته مشى وخلاني واقفة مسمره. طلعت كنحس بالمعدة ديالي مقلوبة، قلبي كيشطح، كنمشي وكنجي ما عارفه ما ندير. داز مده وانا هكاك، سمعت الحس في الدروج شوية، كنشوف الباب تفرع عليا بلا سابق انذار، هو اللي جا قاصدني وصرفقني. كانت صدمتي قوية، اول مرة يزيدو عليا، اول مرة ولكن ما كانش اخر مرة. سبني وعايرني وما خلى لي ما قال ليا وما خلانيش تنشرح ليه. عرفت بلي مراد اللي عمر ليه راسو مزيان، ولكن كيفاش؟ ياك هو ديما كيسمع مني انا قبل كل شيء. بعد ما شبع فيا عصا وهضره خرج وخلاني كنتوجع وكنبكي، اولا على راسي اللي ظلمني، وثانيا عليه هو اللي ما عرفاش فينو، خايفة طرا لي شي حاجة، وخاصة هو معصب وصايق بالليل. صبح الصباح عداني الناس، ولكن مع غمضت عيني حسيت بشي حد كيفيق فيا. قفزت وشديت ليه يديه كنبوس فيها وكنطلبو يخليني غير نشرح ليه. جرني لصدرو وطلب مني السماحة، واخا حسيت بيه ما حاملش راسو وقالها غير بزز. عاودت ليه كلشي عاد بان ليا تيقني. ناض هو جاهر بغا غير يخرج، كنت عارفه بغا يمشي عند مراد ولكن ما خليتوش. شديتو كالميتو ودرت ليه قهوة شربها حتى تكالما مزيان. مشيت تخشيت فيه ولكن بعد مني وناض خرج للسطح. قلت ماشي مشكل، غيكون مازال مقلق مني ومعصب من جهة صاحبو. شوية كنسمع تليفونو كيصوني، كان مراد. هزيت التليفون بغيت نديه ليه ولكن خفت ترى شي حاجة ونسقو عاوتاني في المشاكل. جاوبت انا قبل ما نهضر، هو يقول له مراد اللي دوا وقال وفين الصوت؟ ياك غتمشي معنا الليلة لديك القصاره، ما تقوليش ثاني لو مرتي ولا شي زمرة بحال هكا، وكما اتفقنا صاحبي ياك. الو الو. انا اللي قطعت التليفون وانا مسمره، اش من قصاره؟ كيفاش السيد اللي كان غادي يغتصب حبيبته غادي يمشي يقصر معاه وسط البنات وسط الشراب؟ كويته في قلبي وسكت، قلت ما غاديش يمشي. نضت وجدت الغدا، كل شوية تقطر مني دمعه، لحتو كيطيب. دخلت وضيت وصليت، خرجت نعيط ليه ما لقيتوش. طلعت عليه كان في الزنقة مع واحد الرباعه الشماكريه. هز راسو شاف فيا وجا دخل، حطيت ليه كلينه وهادشي كامل بالسكات، حتى شي حد ما كيهضر. كمل وغسل يدو ومشى نعس. حتى انا غسلت الماعن وجبتها بنعسه، ما فقت حتى 6 العشية. فقت ما لقيتوش، هزيت مونيكت بنتي كنشوف فيها وكنهضر معاها بما يجي. جاني الجوع، انا تعمرت اتاي وحطيت الخبز والزيت وجلست كنتسناه حتى يجي ناكلو بجوج. دازت ساعة ما جاش، سخنت اتاي وكليت غير بالسز. فاتت 9، فاتت 10، وصلت 11. الخلعة شداتني، خفت عليه وخفت يكون بصح داكشي اللي قال مراد، يعني مشي يقصر معاه. هزيت التليفون عيط ليه والو، ال solde ما كاينش. هزيت 10 دراهم ونزلت حظية جنابي، كانت مازال الدنيا عامرة شوية، ديك البلاصة كي نهارها كي ليلها ديما عامرة. مشيت جبت ال recharge وانا راجعه، سمعت واحد الرباعه د البنات داوين عليا، درت شفت فيهم وكملت طريقي. حتى عيطت ليا وحده منهم وجات لعندي كتمختر وتبعوها صحاباتها داروا بيا. الاولى اللي كتبان هي زعيمتهم قالت ايوا هاد الزين كامل عندنا هنايا. الثانية اللي دواتو قالت يا وداتي شمكار يا حسرة. الثالثة اللي قالت ايوا راه غير صحيبه وساكنه معاه. الاولى اللي قالت لي الخوادريه سمعي نقول لك. الدريه اللي دخلت لهنا ما كتخرجش صحيحه، ولكن انتي كتباني بنت الناس، غشيمه ونيه، اللي جاي يديرها بك. ما عرفنا شنو لاحك هنايا. الثالثة اللي دوات وقالت ولكن ردي البال، ردي بالك. الثانية اللي قالت هاد البلاصة راه خايبة بزاف. الاولى عاوتاني قالت وردي بالك من داك الوان البنات، ما بغيتش نقول لك الكلمة الاصلية. ايوا ردي بالك من داك اللوين، وردي بالك حتى من هذاك مراد، ردي بالك. واش دير رجلك في هذاك البرتوش راه يحكموك ولا ال secteur. دارت ليها اشارة بلي زعما غادي يذبحوك. بقيت غير كنشوف فيهم كنترعد، قلت ليها شكرا. درت غاده، دخلت للدار وسديت عليا، عيطت ليه المرة الاولى والثانية والثالثة ما كيجاوبش. بقيت شوية وعاود صونيت، جاوبتني بنت هضرتها ثقيلة من صوتها باينة سكرانه. تسمرت، تبلوكيت، ما لقيت ما نقول. قطعت وجلست كنبكي وقلبي شهله فيه العافية. قلبت البيت كامل صفا على علاش، نتفت راسي ووليت حالتي حاله. حتى بدا كيطلع النهار، حاجة حل الباب لقى الدنيا مرونة. هو اللي دوا بصوت سكران وقال وا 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 اش هذا؟ يقدر حبيبتي حماقت ولا شنو؟ وقفت ومشيت لعندو، بغا غير يعطيني شي تفسير. قلت ليه فين كنتي؟ هو اللي دوا وقال اوه شمس ظلامي ما نساتش كتسناني. سولتك فين كنتي؟ هو اللي تفاني وزاد كنت مع واحد صاحبي امو مريضه. صاحبك وجاي من عنده سكران؟ وشكون هذيك اللي جاوباتني؟ دوي ياك من الفرمليه. هو اللي يزيد حتى للسما وهبط معايا بحنكي. علاش تصوني عليا اصلا؟ علاش؟ كيفاش علاش نصوني لك؟ ل11 الليل مازال ما دخلتي، ما عرفتك فين، ما عرفتك حي، ما عرفتك ميت، خفت عليك بزاف. هو اللي دوا وقال ما تخافيش عليا، ما تخافيش، دا في راسك. ما حسيتش براسي تصرفقتو. انا جعر عليا دار، سد الباب مزيان، جبد الصمته وجلس كيشحط فيا، تزوق لي لحمي كامل. هادشي ما كفاش، قطع لي حوايجي وتلحى عليا. اغتصبني حبيبي، اغتصبني، كواني في قلبي، حبي اللي تدح ليا بكل وحشية، بلا ما يحن فيا، بلا ما يشوف ويراعي العشرة اللي كانت بيناتنا. دارها بيا. كملوا لبس سروال وداز نعس، خلاني منشورة في الارض والدم سايل من ذاتي كاملة بسبب البزيم ديال الصمته. كان الالم اللي في قلبي ما باينش قدام صحتي، ما قدرتش نوض ولا نتحرك، الدموع كيهبطوا بوحدهم بلا حس بلا صوت. سهيت ومشات ذاكرتي الاول ليلة لينا بجوج اللي كانت كلها حب. ضحكت بالجنب وسديت عيني، ما عقلتش على راسي. حليت عيني كنحس براسي ثقيلة عليا، كان طاح الظلام. درت شفت في الساعة اللي معلقه كانت 8:30. نعست بزاف، شفت في راسي لقيتو ملبس ليا بيجامه ومتكيه في بلاصتي، حيت البارح نعست غير في الارض، اغتصبني في الارض. سديت عيني وحليتهم، دورت راسي للجنب، كان جالس حدايا فوق الارض، شد راسو. شفت فيه شوفه اللي كانت مطولة، شوفه باردة، حس بيا هو ونطق وهو حاني راسو. سمحي لي عافاك، ما حسيتش براسي والله، سمحي لي. دار شاف فيا، كانت معاها هابطة من عينو وعيني حمرين. عافاك ما حسيتش براسي، لعبوا لي على مخي، تسكرت، سمحي لي بزاف. راه كنقسم لك برب الكعبة حتى كنبغيك، انتي شمس ظلامي، انتي نور حياتي، والله حتى كنموت عليك بوحدك. جلس على ركابي، شاد ليا في يدي وكيطلب. نزلت مع حارة من عيني، كنت نسمح واحد تتعدى عليا، خاني وتكرفس عليا، هاني وضربني، تغيبني كاع، كندير؟ بقات كتردد فودني ديك كنبغيك كنبغيك كنبغيك، بحال في شي بير بعيد، وقدام عيني كيدوز شريط ليلة البارح. مسحت دموعي بالخف وابتسمت ابتسامة استهزاء، ما عرفتش واش ضحكت على راسي ولا على اش. انا اللي دويت ببرود وقلت عرفتي شنو درتي ولا لا؟ هو اللي دوا وقال واسمحي لي عافاك، راه ما عقلش على راسي كيفاش، ما عقلش. كان كيدوي وهو معصب، عروق وجهو بارزين، لطالما كان كيعجبني المنظر ديالو وهو معصب، ولكن دابا لا. علاش غيتعصب؟ علاش انا اللي خصني نتعصب ونبكي؟ انا ماشي هو. انا اللي قلت ليه خرج، ما بغيتش نشوفك. شاف فيا شحال وناض، خرج خبط الباب ومشى. حبس دموعي ونط، خرجت للسطح يضرب فيا البرد، واخا كنحس بتحتي مشى. طليت بانوا ليا البنات ديال البارح مجموعين كالعادة. حطيت السلوم وطلعت للفوق ديال البيت وجلست على الحافة، بقيت مده هكاك شوية. هبط تصادفت معاه داخل وريحه الكارو فيه سابقاه. شافني طاح في الارض على ركابيه، ما قدرش يهز راسو، كيطلب السماحة وراسو لتحت. قلبي اللي تحرك، واش ندير؟ راني كنبغيها البنات، ما قديتش نشوف ديك الحالة. نزلوا دموعي ومشيت عنقته، مسحت عقلي من داكشي كامل اللي طرا البارح ودرت بحال ما وقع والو. دازت السيمانة كنا عايشين فيها مزيان كيف الاول وحسن كاع. صافي بديت كنسى ديك الليلة، كنا كنخرجوا مرة مرة كلشي بخير. من بعد رجع عاوتاني كيف كان، ولا ما كيجي حتى 3 ديال الصباح ولا 4، مرة مرة ما كيجيش بالليل كاع. وملي كنهضر كيشدني بالصمته ويزوق لي لحمي كامل، والا كان ما شابعش من بنات الزنقة طبعا، حيت كيجي عامر هكا عكر وريحه العيالات، كيكمل فيا وكيتعدى عليا باش يخوي فيا الكبت ديالو. وملي صباح عليه الحال كيجي يطلب مني السماحة بالدموع، كنسمح ليه، كنصلي وكندعي ربي يهديه. وليت كنقول ديك الكلمة ديال مسامحاك غير باش ما يزيدش عليا وصافي، حيت وليت كنعيفو وهو في ديك الحال ما بقيتش مرتاحة. كنوكلو ونشربو ونكسيه ونقيه ونصب ليه حوايج وانا عايفه راسي وعايفاه، ومع ذلك ما قدرش على فراقو. ودازت ايامات ويامات كثيرة حتى لواحد النهار طلع لي الدم وعيت من هذيك الحالة. بقيت كنمشي وكنجي في البيت كنتسناه، كانت 5 وهو مازال ما دخل. كان في بالي نجبد ليه الموضوع ديال الزواج، حيت في نظري هو اللي غادي يردو لعقلو. جا دخل حيط كيلوحو الحيط، وقف شاف فيا وقال اشنو تاني مالنا؟ خصني ندوي معاك. ما باغيش، ما فياش، راسي كيدور، امشي الناس بحالي حتى الغدا. انا اللي جمعت قوتي كلها وجريته وقلت تزوجني. هو دار هز يديه حتى للسما وقال عاود كيفاش تزوجني؟ هو اللي قال انا نتزوج بوحده مسخه بحالك، حتى ولا بين رجليك قادوس ديال واد الحار، ونجي انا نديك منيتك يا بنت. بقيت مصدومة في راسي، غوت على حرجاتي، على الله نتفي الكيه اللي كاينه في قلبي، وطحت مغيبه ما عقلاش على راسي. كنشوف كلشي بيض قدامي بحال شي ضو قدامي عاميني، حتى ولا كلشي كحل، ظلام في ظلام. ما عقلش على راسي حتى حليت عيني في السبيطار على صوت الغوات. دورت راسي كانت دايرة عليه الفاصمه، حليت عيني بشوية كنشوف نفس الفرمليه ديال هذاك النهار مطايفه مع بنات الحومه. عقلتو عليهم ياك؟ كانوا ودني كيصفروا ما سمعتش كيقولوا. خرجت الفرمليه وجاو داروا بيا، عطاتني وحده منهم الماء ووقفوا كيشوفوا فيا. طبعا بشفقه. هزيت عيني في امينه اللي قلت لكم زعيمتهم، قلت لها شنو طرا؟ ملي حسيت براسي شنو سولت جاتني الضحكة وانفجرت بالبكا. طبعا اش طرا؟ حبيبك اللي بغيتي، حبيبك اللي عشقتي وضحيتي على ودو، بكل شيء، ضحيتي براسك بحياتك وبوالديك بالعز اللي كنتي فيه، طلع كذاب خاين غدار، وهو وصلك حتى للسبيطارات كلك فاصمات، يدك ما عرفتيها مهرسه ما عرفتيها مجبرة، راسك مغلفين وتحتك ما حاساش به. ضروا بيا البنات كاملين، امال وامينه وفتيحه، كيسكتوا فيا حتى دخلت ديك الفرمليه اللي قالت انتم باقيين هنايا، انا دويت معاكم، هزوا عليا هذيك وخرجوا ليا من هنايا. امينه اللي قالت لك هضره وحده، البنت كتموت، سوا غادي تخرجي بحالك ولا غادي نشوهك بالفيديوهات راه باقيين عندي. الفرمليه اللي شافت فيا وقالت اشنو قلت لك؟ ها بدات الفرمليه كدوي، البنات كنحس بيهم بغاو يسكتوها باش ما تكملش هضرتها، اما انا فكنحس بقلبي كيخبط. انت جيتي عندي حالتك حاله مزوقه بلا راس الصمته، اللوم من فوق هادشي كامل، دري في كرشك ميت. ما عرفتش ما نقول لكم، نحط ستيل ونقطع هاد التفطار دابا ولا شنو، ما عرفتش كيفاش نوصف لكم احساسي، ما عرفتش كندير نوصف لكم الكويه اللي حسيت بها في قلبي، الضو اللي ضربني في صحتي كاملة، الدمعة اللي نزلات من عيني حارة على خدي، التصرفيقه اللي حسيت بها في ديك اللحظة، الدنيا صرفقاتني، ما عرفت نضحك، ما عرفت نبكي، ما عرفت ما ندير في ديك اللقطة. واش نوض نقتل راسي ولا شنو؟ ولا نوض نقتلو هو كما قتل ليا ولدي، كما قتل ليا ال bébé اللي كاين في كرشي اللي كان غينور ليا حياتي. نهار اللي بغيتش منه يتجمع وكان غادي يجي وليا يزين ليا حياتي انا وياه، قتلني وقتلو، قتلني وقتلو، قتلني هو قتال قتلني قبل ما يقتل الروح، قتلني قبل ما يدي ذنب هادشي اللي كاين في كرشي. كان اكبر احلامي نشد بنتي ولا ولدي بين يدي وهو حدايا وهما فرحانين وكنضحكوا مع ولدنا. كيفاش نقول ليه البنت اللي شريتي لاموني كتلعب بها راك قتلتيها؟ كيفاش قتلها قبل ما تخرج للدنيا؟ كيفاش؟ والدري اللي حلمت نشوف كتلعب معاه كورة راك قتلتيه بيديك. تسمكت في ديك اللقطة، الصوت مشى، حيدت السيروم ونط بحوايجي اللي كانوا عامرين دم. جراتني الفرمليه وقالت، الفرمليه قالت لي هو فين غاده؟ اجي. امينه اللي قالت لها فوتي عليك غتخرج السالمه ولا غتلقاي راسك في مواقع الاباحية. هادشي سمعته مضبب. خرجت غاده بخطوات ثقال كيضربوا فيا الناس ويزيدوا، ما كنشوفش قدامي بسبب الدموع اللي واقفين لي في عيني. وهكاك داز النهار. البنات دخلوني لعندهم وحبيبي غبر، ما بانش ليه الاثر داك النهار. متكيه كنفكر في حالتي ولا قولوا مرفوعة. استغفرت ربي، قلبت على شي قرعه الماء ما لقيتهاش. قررت نخرج نجيبها ونجيب التخبيه. خرجت بلا ما نشعل الضوء باش ما يشوفني حتى حد. حلت الباب وزدت من ال couloir حتى حليت فمي، كيبان ليا واحد كاين مع امال ومتكا على الحيط وخدامين، وهي كتغوت وعاجبها الحال. دزت بالزربه باش ما يشوفونيش، اصلا خدامين شكون تسوق ليا. دخلت الكوزينة وحليت الثلاجة، تحنيت كنقلب على شي قرعه حتى حسيت بشي حد لاصق معايا من اللور. قفزت ورجعت للور، الخلعة راكباني وانا كنرجع للور وهو كيقرب من الضو ديال القمره اللي كان ضارب في الكوزينة. بانوا لي شوية ديال التفاصيل ديالو، كانت اللحية ديالو بيضة وكرشو سابقاه. عطيت شرفي بخاطري اللي ظنيتو حبيبي وغير راجلي، وتعدى عليا من بعد ودمعو دريتي مشى، ولكن ما نخليش شي واحد اخر يقيسني. دخلت فيه بالركبه ديالي لبين رجليه ونزلت عليه بالقرعة ديال الماء اللي كانت متلجه وقاصحه لراسو نيشان، هو اللي طاح وشد في راسو. ما درتش مورايا، خرجت طايره ما عرفتش فين نمشي، كنشوف هنا وهنا والو. في الاخر وكلت امري الله وطلعت للبيت اللي كاين في السطح، وكالعادة ما كانش. ياك ما سحاب لكم لقيتو خايفة عليا؟ لا ما كانش. دورت راسي في البيت كان مرون، ظنيت انه كان معصب بسبابي وقلب البيت، ولكن خاب ظني ملي شفت زيف اللي مخبيه فيه ذهبي مليوح في الارض. فهمت ال plan ودزت جلست في الارض وساهيه في البعيد وكنخمم. حتى جا دخل صاحي شوية، ما هدرتش معاه، فرجت ليه ضحكه وانا خرجت للسطح كيضرب فيا البرد، وكنفكر في ولدي اللي مشى قبل حتى ما نشوفو ونهزو بين يدي. صبرت وكويتها في قلبي، ما بغيتش نقولها ليه. بقيت هكاك تطلع النهار. دازت الايام بالضبط 10 ايام، حالي ما تبدلش، عاد زدت تكفست. كي خرج في العشية وما كيجي حتى كيطلع الفجر، كنكون انا مفرشه ليه وناعسه بعيد عليه. ملي كنفيق كندير فطوري ونخليه ليه هو كيبقى ناعس حتى الوحدة ولا 2 د النهار. كتوصل العشية هو كيخرج وانا كنهز المونيكا ديال بنتي ونطلع للسطح ندلي رجلي ونجلس نتعاود معاها ونشكي ليها همي كيشي مسطيه. فلوس المصروف سالاو وما وليتش كنلقى ما ناكل. يومين الاولى طلبت هذيك المراة اللي كانت عطاتنا الفراش في الاول، مسكينه بقيت فيها وشافت من حالي وعرفت فيا شنو طاري. النهار الثالث ما قديتش نهبط عندها، ما قديتش نهبط تعطيني. فطرت بنص خبزه صغيرة كارمه واتاي بعيد ديال البارح. وصل الوقت ديال الغدا ما تغديتش، تعجت العشية ما تقوتيتش، وصل الوقت العشاء ما تعشيتش، غير جالسة وكنخمم وكرشي كتغوت بالجوع. اما هو فراه غبر ليه الاطر نهار كامل وانا في عز صوتي. تحل الباب وتحل فمي بصدمة، كان داخل معنق وحده وهي حاطه يديها بين رجليه، لابسه نص الشبر و3 ديال الدراري اخرين منهم مراد وجوج بنات اخرين، يعني 4 ديال الدراري و3 ديال البنات، كلهم هازين القراعي ديال الشراب في يديهم. مراد اللي بصوت شبه سكران: او صاحبي واش كلشي غادي يقضي الغرض وانا نشد النوبة ولا كيفاش؟ جابو واحد وقال: وقلنا لك صبر، وراه فاتي عندها bricole تكمل وتجي نيت مع نسكرو مزيان، عرفتي راه غادي يجي داكشي ناضي. ضحكوا البنات كاملين ضحكه اللي كانت باسله. درت كنشوف فيه في حبي اللي لاحته وحده في الارض وخشات رجليها في فمو، وبقى كيلعب لها في صبعانها ويدو حاطه على هاديك والاخرين كيقادوا في البلاصة ويوجدوا الشراب. ما فهمت والو، بحال انا ما كايناش، ما كنبانش ليهم شي حوايج اللي عمري شفتهم. صار في الزناقي مع بنات الزناقي وسكت، تعدى عليا وسكت، ضربني وسكت، هاني في كرامتي وسكت، قتل ليا ولدي وسكت، ولكن صافي الكاس فاض. غرام ديال الحب تجاهه ما بقاتش، تحول كل شيء لكرة وحقد. ما فهمتش كيفاش قدر يديرها ويجيب ليا الزمر حتى قدام عيني، الزمر اللي عمري ما شفته في حياتي. كيولي كلب قدامهم ويجي انا عندي انا يهز عليا يدو. عييت نصبر عييت، ولكن صافي. هزيت قرعه الشراب تاع السما وخبطتها للارض، كاملين دارو كيشوفوا فيا، غير شافوه كيقرب ليا وبداو كيضحكوا. هو اللي قال لي: اش درتي نتيا؟ نسولك نتايا اللي اش درتي، نسولك انت خليتيني انت بغيتك، هربتيني من دارنا وبعدتيني على والدي، سكنتيني بالخنز وصبرت معاك، خديتي شرفي ورديتيني ضحكه، خنتيني مع بنات الزناقي ما مرة ما جوج، دخلتي تلقى داري اللي لقيته وفرشته وانت سكران. حيطي لوحك الحيط والخناشي السيمه باش خدمت هاد البيت طلعتهم على كتافي. ديك البنت الفشوش اللي كتخاف ضفرها يتهرس، طلعت الرملة على ظهرها، تعديت عليا مرات كثيرة، ضربتيني وزوقتي ليا لحمي، خليتي بنادم يشفق عليا، قتلتي ليا ولدي، قتلتيه. واش عرفت شناهي قتلتي؟ طريف منك كنفكر شي كان غيكون بداية لينا بجوج، بداية حياة نقية، ولكن اش درتي؟ قتلتي، ديتي ليا ذهبي وفلوسي اللي نهار هزيتهم قلت غادي نبنيو بهم مستقبلنا بجوج، ولكن انت ديتيهم، خسرتيهم على الزمر، خسرتيهم على بنات الحرام بحالك، وخليتيني كنسعى وكنطلب وكنبات في الديور ديال الناس. عرفتي دابا اش درتي؟ دوي عارف. ما خلانيش نكمل هضرتي اللي كل حرف منها نزلوا معاها دموع اللي كانوا كثيرة. هزيتو حتى للسما ونزل على حنكي حتى دار وجهي، مع ذلك مسحت دموعي ويلا بغيت نكمل هضرتي زادني تصرفيقه اخرى كيترجل عليا قدامهم زعما ولا شنو، لحني في الارض وعراني قدامهم، حيد سروالو وتدى عليا عاوتاني قدامهم. ما راهاش لشحال رغبت وطلبت وما شافش يدي المسخين اللي لبستهم ليه باش يرحمني وما يديرش فيا هكا. شاقت بحال الكويه اللي حسيت بها في قلبي وانا كنسمعهم كيضحكوا ويصفروا، وهو ناض كيتبها براسو عجبو الحال بحال دار انجاز عظيم. نزلت دمعه حارة من عيني، قلت صافي هادشي كفاه، ولكن اش نتسنى من واحد قتل ولدو؟ ها ناض بكل ثقة في راسو تفل عليا وقال الدراري عيطوا لفاتي قولوا لها بلا ما تجي غندوزو الليلة بهاد بنت، وكيشري ليا. ايوا باش نفرحكم هي ديالكم كاملين من القدام من اللور حتى من فمها، ما كاينش مشكل العشران. انا اللي حسيت بحال سطلت الماء مثلج تكبه ليا، هزيت راسي فيه وانا مصدومة. كيفاش؟ لا ما متيقاش راسي، والله ما تيقت اللي سمعت، ما تيقتش حتى شفت مراد سد الباب وجرني من رجلي، انا اللي كلي عريانه، طلع فوقي وبدا كيلتهم فيا بكل وحشية، لحمي اللي ولا كله حمر وخلى دمي سايل. مراد اللي قال لي وانتي قلت لك غنجيبك واني دابا خدام بك قدام صاحبي، وبداو كلهم كيضحكوا عليا. كملوا ناض خلاني شرويطه وهكاك دازوا عليا كاملين بربعه. ناض اخر واحد عاد بغيت نحمد الله حتى جاو عاوتاني كاملين تجمعوا عليا عاوتاني كاملين دقه واحدة. انا اللي وليت شرويطه صافي، ما بقيتش قاده نتنفس مرة، ما بقيتش كنحس بصحتي، ما بقيتش كنحس بروحي، ما بقيتش كنشوف راسي بنادم، ما بقيتش كنحس براسي انسان، ولا كيبان ليا راسي بحال شي ميكا ديال الزبل مليوحه برا. لا ميكا ديال الزبل حسن مني. وليت باغا نطير الجلدة ديالي، نقطع اللحم اللي قاسوه وعفنوه، الصوت مشى ليا وصحتي كلها فاشلة. بقيت كنشوف في السقف ما قداش نوض. في الاخر شاهدت وسدت عيني كاو، ما عرفتش شحال داز ديال الوقت. حليت عيني كنحس براسي ثقيل وصحتي كلها كترني، ما قداش نقيسها. دورت عيني لقيت الساعة كانت 12 الليل، يعني نعست نهار كامل. نط بشوية، كنت مازال عريانه وفوق في صدري محطوط 20 درهم مكمشه. وقفت كندور في داك البيت، طحت عيني على البلاصة اللي كلينا فيها وتقاسمنا الماكلة، البلاصة اللي اندمجوا فيها اجسادنا بكل حب، اول مرة اللي فقدت شرافي فيها، البلاصة اللي سهرت الليل عليه وهو مريض، المونيكا اللي شرالي وحلمت ببنتي انها تلعب بيها. بقيت كندور في بلاصتي وكنشوف في البيت ساهيه ما كنرمش، راسي كان مرفوع، حسيت بالدوخه، حسيت بالقهره. ملي فقت من احلامي وتفكرت ليلة البارح، طحت في بلاصتي كنغوت ونتف في راسي. دخلت في واحد الحالة اللي بزاف ما كنتش حاسه براسي اش كندير. قلبت البيت كامل، هزيت موز وشربت لحمي، اللحم اللي قاسو دوك الزمورات، نتفت شعري كامل. في الاخر تحت مهدوده في الارض كنبكي ونشهق، وفي كل مرة نتفكر ولدي اللي مشى لي قبل ما نشدو بين يدي. كنزيد في وتيرة البكا والغوات، القوة ديالي مشات، خاصة ما وكلاش يومين. زحفت حتى وصلت للطواليت، عمرت السطل وكبيتو عليا كامل. هبط مالي كان حمر بسبب لحمي اللي شردتو. بقيت مده هكا كنعمر السطل ونكبو عليا، الله نقي راسي من الوسخ اللي دار فيا هذاك. خرجت كنجر رجلي، هزيت السروال واسع وتيشيرت لبستهم، جمعت شعري ودرت زيفي. وقفت في الباب كنشوف هذا البيت اللي عشت فيه بزاف، عشت فيه المرة اكثر من الحلوة، ومع ذلك ما تنساوش لي اللقطات اللي عشناهم بجوج والايام الزوينة اللي دوزنا. دورت راسي في البيت مزيان بحال اخر مرة غادي نشوفو، بحال كنودعو. طاحت عيني على ديك 400 ريال مليوحه في الارض، ضحكت بجنب، طولت فيها الشوفه وخرجت وانا معوله نرجع كي كنت من جديد، معوله نرجع عند والدي اللي طبعا يقبلوني وما يفرطوش فيا. نرجع نقرا ونأسس راسي كما كنت بلا بيه وغادي ننسى كل شيء. خرجت وانا ما في جيبي حتى ريال. تفكرت امينه وقررت انني نمشي عندها، هي اللي تقدر تعاوني. دقيت الباب، طلعت عليا امال، غير شافتني وزدت الشرجم تتخبط. فهمت راسي وزدت وانا غاده كنسمع شي حد كيعيط ليا. درت كانت امينه جات كتجري لعندي. امينه اللي قالت هاي فين غاده؟ جاوبتها واخا ما عندي خاطر، غادي نرجع لدارنا. امينه هي اللي فرحات وقالت والله الا فرحت لك اختي، والله بلي ما عندك والو ياك. حشمت نجاوبها ولكن فهماتني. جبدات من جيبها واحد 150 درهم حطتها ليا في يدي. هاك اختي، ما عرفت تسميتك ولكن اللي عانيت منه حتى انا قاصح، وما بغيتش تدوز شي وحده اخرى منه، خاصة شي وحده بحالك. سير اختي عيشي حياتك ورجعي كي كنتي، انت راه ماشي ديال هاد العيشة، ربي معاك. والله الا تاثرت بهادشي اللي طرا ليك. انا للصراحه اثرت فيها درسه بزاف، اول واحد يحن فيا من قلبه. عنقتها بكاع القوة ديالي، طلقتها ومشيت على رجلي كنسول على اقرب محطة. ركبت ورجعت لمدينتي. حطني الكار كنشوف الناس اللي فرحانة باش تهبط معاه، هبطات حتى كتعنق حبابها اللي تلقاو ليها بكمية كبيرة ديال الحب. دورت عيني كنقلب على لي نتلا حتى انا في حضنه ويرحب بيا، ما في الاخر ما لقيت حتى شي واحد. لقيت غير ذكرياتي مازال تابعيني حتى لهنايا. تحركت بخطوات تقال، خرجت من المحطة كندور في جنابي واي قنت منه كيطيح في بالي شي ذكرى دوزتها معاه فيه. كاين اللي عرفني وبدا كيوشوش وكاين اللي ما عرفنيش. ما تسوقت لتا شي واحد حيت كان في بالي غنرجع كي كنت، غنرجع سميتي ماشي اسم شمس ظلامي. تحركت بخطوات تقال حتى لقيت راسي في البحر. بقيت غاده معاه حتى وصلت لبلاصتنا، البلاصة اللي عرفت فيها، البلاصة اللي كانت نقطة البداية. هنا خلاني، هنا غنى ليا، هنا عنقني، هنا لعبنا، هنا ضحكنا، وهنا كانت اول قبله لينا. عرض عليا الزواج هنايا، وهنا عرض عليا الهروب. نزلت مني دمعه حارة على خدي، مسحتها بالزربه، ما رضيتش او بالاحرى ما بغيتش نلود ديك البلاصة بشي حوايج خايبين. خليها نقية، خلي ذكرياتها نقيين. تحركت للدار، وقفت شحال كنشوف فيها، بانوا لي الضواو طافين والباب مسدود. بقيت معجبه حيت هذه هي الوقت اللي كتخرج ماما تسقي الورد اللي بحالها. مشيت لجهة الباب، دقيت كنتسنى، سمعت صوت ماما ولكن للاسف ما جاوبني حتى شي واحد. دقيت وعاود دقيت ولكن ما لقيت حتى جواب. زدت بغيت نمشي بحالي حتى سمعت شي واحد كيعيط. درت، كان خالي ابراهيم، هو ال gardien في الفيلا اللي حدانا، راجل كبير وقديم تما. با ابراهيم اللي قال ابنتي. انا اللي درت عنده ولكن ما عرفنيش. نعم سيدي. با ابراهيم اللي قال كتقلب بنتي على شي حد، شتك كتقي في ديك الفيلا. انا اللي قلت ليه فين مشاو ناسها. با ابراهيم اللي تكى على واحد العصا كان هازها وسرح بعيد وعينيه مدمعين. ايه بنيتي، هاد الدار هادي كانت على غير الفيلات اللي هنايا اللي كلهم صداع. هاد الدار كانوا ناس لاباس عليهم، مول الدار الله يذكرو بالخير كان راجل كريم، واخا كان قاصح مع بنته بزاف. بنته تبارك الله كانت كيف الوريضه، عسل عسل تبارك الله. بنتي كانت آية في الجمال، لا من جهة اخلاقها ولا من زينة اللي عطاها الله على غير البنات. كان يتمناها اي واحد لبنته ولا مرته ولا اخته، ولا كانت بوحدها مسكينه عند ماماها الله يرحمها. لا بلاتي، كيفاش ماما ماتت؟ انا ماما ماتت؟ لا ما يمكنش، مشات وخلاتني، ما يمكنش. انا اللي قاسيت ودوزت بزاف، عشت وسمعت بزاف، ولكن حتى لا ديك الكلمة لا بزاف عليا، هرساتني وحطمتني، قتلاتني بزاف. ما عرفتش كي ندير نوصفها ليكم، شي حاجة اللي بزاف عليا. في الوقت اللي احتاجيتها مشات، ما لقيتهاش. كنت نصبر وانا سمعت بودني ماما ماتت، مشات وانا مازال ما عنقتها، مازال ما شبعت منها، مازال ما عمرت ودني بصوت ضحكاتها، مازال ما شبعت من حنانها، مازال باغا تخاصم عليا. ملي نوض بابا يخاصم عليا، تكالي عليا الدقة وتجي فيها هي، مازال بغيتها تشد ليا في يدي وتعلمني لا خطوة. ماما، هذا هو الوقت اللي بغيتك يا ماما في جنبي، هذا هو الوقت اللي بغيتك تعلميني نزيد، حيت صافي فشلت، رجلي اللي طاحوا في الارض. ماما صافي مشيتي. انا اللي بقيت كنشوف فيه ودموعي واقفين في طرف عيني، ذاتي كلها كترعد، نفسي اللي تحبسات، ما قدرت نقول والو. كنتسناه يكذب، كنتسناه يقول لي غير كذبت عليك بنتي، كنتسناه يقول شي حاجة اخرى، يقول لي مخبيه ماماك في الدار، ماماك كاينه ورا الباب كتسناك، ولكن حتى حاجة من هادشي ما كانت. با ابراهيم اللي كمل هضرته وقال ايوا كنديرها في عينيها وهي كذلك. جلسات شحال معايا ملي كانت مازال صغيرة، وشحال تعاودنا قدام البحر اللي كانوا عويناتها ما شاء الله بحالو، كان كلشي كيبغيها، ولكن مع ذلك الحساد والحقاد ما زقلوهاش بنتي، لعبوا لها بعقلها حتى بغات واحد الولد الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار هذا. كما رزانا في ديك البنية يا بنتي، بسبابه ماتت المرحومة ملي هرب بالبنت، والله اعلم اش دار ليها. ايوا ما نعرف اش دار ليها المسخوط. الحي كامل سمع الغوات ديال ما في ديك الليلة وهي كتبكي وتنوح لربي اللي خلقها. وفي ديك الليلة نيت ما صبراتش وطاحت بسكته قلبية، هزوها وماتت في الطريق الله يرحمها. تماك الخبار داعت في المدينة، با ما رضاش، سخط السخط الكبير على بنته ومشى لكندا، وعمرو جات لواحد النهار اللي كان جا هنايا هو ومرته الجديدة، الله يسمح ليا ولكن كانت على قد بنته يخ. باقي الهضرة ما سمعتهاش حيت ودني بداو كيصفروا. اش هادشي يا ربي، اش هادشي يا ربي، صدمة ورا صدمة، حتى لينا غادي نصبر حتى لينا. ماما اللي ماتت بسبابي، وبا تزوج مرة اخرى عايش ما متوقش، وخباري اللي داعت. فين هو المستقبل اللي جيت على ودو؟ فين هي ميمتي اللي طريقي كلها وكنت خيله ناقة؟ فين هو بابا اللي تمنيت نسمع رضاه مرة اخرى اللي بان لي يرجع للسخط؟ طحت في الارض صافي ما بقيتش قاده نصبر، بقيت مبلوكيه وساهيه والدموع شلال في عيني. بابا ابراهيم اللي تحضر لعندي بقى كيشوف ليا في عينيا. مالك بنتي، مالكي كتبكي انتي؟ هادي انت بنتي. انا اللي غوت على حرجاتي. علاش سيدي ربي، علاش؟ هو اللي عنقني وحن فيا وبقى كيمسد لي على شعري ودموعي سايحين. بقيت فيه بزاف. خرجت ديك بنت مولات الفيلا اللي خدام فيها با ابراهيم اللي ما كانتش كتحملني، هي اللي قالت ليه ابراهيم مخلي الخدمة باش تجمع تماك ولا شنو؟ لا مزيان تبارك الله. جات وقفت علينا وقالت اوه شكون كنشوف؟ بنت الدار الكبيرة اللي جابت العار وقتلت امها وهربت باها. انا اللي بغيت نوض لها ولكن اش بصفتي اش هدرتها كلها صحيحه. حضرت راسي وسكت. با ابراهيم اللي قال سمحيني لا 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 واخا ندخلها عندي هاد الليلة راه ما عندها فين تمشي. هي اللي قالت كيفاش انا ندخل لداري هاد الجرثومه هادي؟ Oh c'est pas vrai non en plus daddy ما غيبغيش اصلا، ما كانش كيحمل باها. يلا تبعني عندك بزاف ما يدار. ولي دار كيشوف فيها ما لقى ليها جاد. با ابراهيم اللي قال واخا لالا بنتي تفكرت باك قبل ما يمشي راه خلى لي واحد البرية نعطيها لك، ربما رجعتي شي نهار. واخا با ابراهيم انا هنايا حتى ترجع. مشى ورجع كيجري مخبي شي حاجة، عطانا ديك البرية وجبت جوج تفاحات وقرعه الماء عطاهم ليا، بس لي على راسي بعد ما وصاني ومشى. كان الظلام قرب يطيح، خديت داكشي وهبطت لحدا البحر، سعيد بعيد كندور في راسي كاع هادشي اللي طرا ليا، الروتين اللي كنت عايشه فيه، القراية في كندا، حب الخير اللي كنت باغا ندير، رجوعي للمغرب، لقائي به، تقربي منه، علاقة حبنا كنقصد حبي ليه، زواجنا اللي ترفض، قسوة بابا علينا، هروبي معاه، العفن فين سكنت، التماره اللي ضربت، ليالينا الزوينة، ضحكنا وفرحنا، ثم الاغتصاب، الضرب، الخيانة، العنف اللفظي والجسدي، التكرفيس، السعيه والطليب اللي طلبت، البياته اللي بتها في الديور ديال بنات الليل وفي الزناقي اللي بت فيهم حتى هما، ولدي اللي مشى قبل ما نشوفه، رجوعي الاصلي باش نكمل اللي بديت. كنلقى ماما ماتت بسبابي وبسخت عليا ومشات تزوج بعد ما شوهته، وخليت البادي والغادي داوي عليا وداوي عليه حتى هو، ودابا تشردي هنايا. وهاني عاوتاني رجعت لنقطة البداية، هاني جالسة في الرملة قدام البحر، القمرة اللي فوقي ونسيم البرد كيلعب بيا. ولكن واش ديك البنت هي هادي؟ لا ما كنظنش. دارت بيا الدنيا في بعض اشهر، فقدت كل شيء. من نهار هربت من دارنا وانا كنخسر حاجة بحاجة، فقدت ماما وبابا ورضاهم وثقتهم، من بعد فقدت شرفي وعلاقتي مع ربي، فقدت داك الدري اللي كنت كنبغي، فقدت سعادتي، فقدت ولدي، فقدت راسي، كل شيء مشى ليا. جبت ديك البرية حليتها كنقرا، مع كل حرف كتنزل دمعه. بابا اللي كتب ليا ملي تكوني شاده هاد الرسالة غتكوني ماشي بنتي اللي ربيت وكبرت، غتكوني بنت السنقه مدلوله شبعوا فيها الدياب، حيت بما انك رجعتي غيكون حتى داك اللي ثقتي فيه حتى هو لاحك. دليتي راسك ودليتينا معاك. امك ماتت بسبابك، عمر ضميرك يتهنى. امك ماتت بسبابك، انت اللي قتلتيها، شوهتينا في المدينة وخليتيني سيره على كل لسان. بغيت نقول لك من نهار في التلاتبه، ما انت بنتي ما انا باك، انا سخت عليك دنيا واخيره، والورث ما غتشديش منه حتى ريال. العائلة كلها حلفت اليوم ما يوصلوكش، ولكن اصلا شكون يديك؟ تجيبي ليه العار، هادشي اللي غادي تزيدي ليه. وباش نزيد نعذبك قبر امك ما نقولش لك فين كاين. ودابا قطعي هاد الورقة، ارجعي منين جيتي ورجعي لوسخك، هو اللي غادي يليق لك. انا اللي درني قلبي بزاف، كنت عارفه شنو غادي يكون في ديك الرسالة، واخا عمري ظنيت نسمع هادشي من بابا، عمري ظنيت راسي غادي نوصل لهاد المرحلة. شفت في البحر شوفه مطولة، عقلي اللي ترون افكار وذكريات كثيرة كتمشي وتجي، مرة فرح مرة حزن. غوت على جهدي وانا شاده في راسي، حسيت بالصداع قاصح في راسي، شوية حسيت بشي حاجة سخونة نازله من ودني، قصت نشوف لقيتو الدم. تصدمت وتبلوكيت وتسمرت وفشلت، بقيت كنشوف الدم اللي في يدي، وحيت قارية الطب عرفت ان 70% ورم عندي في الراس. بقيت كنفيبري في بلاصتي، لعنت الطب اللي قريت، كنت بدراسي حيت ما عنديش الوجه باش نقابل ربي، ما عنديش. بقيت هكاك الدم ما بغاش يحبس من ودني، حتى غيبت وطحت طيحه وحده ما عاودتش فقت. تحسيت بشي قطرات الماء فوق وجهي، حليت عيني على امل نلقاه هو، ولكن كيفاش؟ المستحيل انه يتحقق. كانت واحد البنت لونها مخطوف شافتني، حليت عيني عاد ارتاحت، شربتني الماء ومشات. وهكاك دوزت الشهر تما، راسي ولا كيضرني بزاف، مما زاد اكد لي شكوكي. حوايجي تقطعوا، كنبات تما فوق الرملة بوحدي مع ذكرياتي، فين ما بان لي شي دري كنجري لعندو طمع يكون هو، ولكن للاسف عمرو كان هو. الماكلة كنت كنبقى بالجوع النهار كامل، وفي العشية كنمشي نشوف اللي خلاوه الناس كنهزو ناكلو ولا ندور على البراكس. وليت سيره على كل لسان، بنت فلان، بنت الدار الكبيرة، راهي فين كتنعس، راهي. وليت كندوز كيلانوني الناس، كاين اللي كيضربني. البوليس شحال من مرة جاو داوني حتى ولفوني تما، ما بقاوش كيوصلوني. التحرش اللي يوميا حتى كنعس كنفيق كنلقى شي واحد كيتلمس فيا، وجوج ديال المرات تعرضت للاعتداء. كنت كنواجه هادشي كامل برودة، صافي قلبي برد، عقلي تصوطه، فشلت، ما بقيتش قاده ندير شي فعل، وليت راضية بكل شيء. كنتسنى الموت امتى توصل. كان بابا ابراهيم مرة كيجيب ليا من ناكل، حتى الصباح ديال واحد النهار جاب ليا شي صرف. بابا ابراهيم اللي قال لي بنتي، شفت فيه وابتسمت، هو اللي قال لي هاكا بنيتي هاد البركة جمعتها لك، حيدي من هنايا راه تكرفستي بزاف. عنقني باسلي على راسي، وصاني تهلا في راسي ومشى. شفت في يدي كانوا فلوس قليله، فكرت شحال وشحال، وفي الاخر قررت نرجع عنده. ظنيت غادي يكون ندم في هاد الشهر هذا، غيكون حس وبانت لي زعما هكا بلاصتي. قلت غيكون تفكر حبنا وغيقبل بيا ونبداو حياتنا من جديد. مشيت بديك الحالة المحطة، كانوا يجريو عليا حتى وريتهم الفلوس. قطعت الورقة ديالي وطلعت للكار، شديت بلاصتي. كانوا قدامي جوج مزوجين، هي محجبة وهو بلحيتو، كريشتا سابقاها. شفت في يديهم كانوا الخواتم، باينة مزوجين. حنيت راسي مخبيه دموعي، بصراحة ضرني قلبي بزاف. شحال حلمت علاقتنا تكون هكاك mais ما كتابش. صبرت راسي من بلي زعما اللي جاي غادي يكون احسن. جلست démarra ال car، داني الناس حتى وصلنا. حسيت بشي حد كيفيق فيا، حليت عيني، كانت ديك البنت وراجلها بعيد كيشوف في الارض وكيتسنى مرتو. هي ابتسامة بريئة قالت نوض اختي راه وصلنا، هادي اخر محطة لل car. شكرا اختي. بغيت نوض ولكن شتها كتمت ليا قرعه الماء ومصحف صغيور. الا قالت لي اختي راه الطريق كلها وانت كتهلوسي، شحال من مرة غوتي بواحد السمية ومرة تعيطي على ولدك. بصراحة اختي انا ما عرفتش اش وصلك لهاد الحالة، ولكن تشبتي بالله سبحانه وتعالى، هو بوحدو قادر يفاجئها عليك. وهذا غير امتحان من عند ربي. هاكي شربي شوية ديال الماء باش يفوتك الحال، وخلي هذا معاك. قد ما قريتي وتقربتي من اللي خلقك قد ما سعدتي في حياتك. الكريسون كيعيط باش نهبطو، باست على راسي وكملات. حتى حاجة ما تستاهل اختي، وانتي فنه ما شاء الله، ما تستاهلش هادشي كامل. طلعي في راسك وما تنسيش طريق الله. مشات هي وراجلها. هبطت من ال car وخشيت داك المصحف في جيبي وشربت القرعة ديال الماء كلها ولحتها. شحال كنت موحشه الماء، كنت كنشرب غير ديال البحر مالح، ولا كنسلت في الجرادي ونشرب ديال التيوات. مشيت طاير وانا كنفرنس، كنتخيل العناق كيف غادي يكون، كنتخيل الطريقة باش غيطلب مني السماحة، كنتخيل حالته كيفاش غنلقاها. ملي بقى بلا بيا. كنتخيل اول ليلة لينا من وراء هادشي كامل، كنتخيل اللقطة اللي غنقول ليه بلي مسامحاه، واللقطه اللي غنسمع منه تاني كلمة شمس ظلامي. دخلت الحي كنضحك ما مسوقاش لحالتي اللي كانت حاله، حوايجي مقطعين، لحمي باين، كلشي مغبر، وجهي مغيص، شعري منتوف، وقفت للسما. كان همي هو امتى نتلح في حضنه. دورت عيني في جنابي كنشوف بنادم واقف كيشوف فيا، عيني مدمعين، ما فهمت والو، كلشي كيشوف فيا بشفقه، كلشي واقف وكيشوف. الدنيا وقفات في ديك اللحظة، انا وسطهم. ضحكتي بدات كتلاشى، كنشوف فيهم كاين اللي هبطوا دموعو، كاين اللي بغى يهضر وما قدرش، ما فهمت والو. قد ما زدت كنزيد نشوفهم في ديك الحالة، كاين اللي تابعني كاع، وليت كندور وسطهم كالهبيله، ما فهمت والو. جريت للدار، تعرضت لي امينه كتبكي، شداتني وداروا بينا شي ناس. امينه لقات ليا علاش رجعتي، علاش ما كانش عليك ترجع، ما كانش عليك تجي لهنا. انا اللي دويت وانا متحمسة. كيفاش علاش؟ انا رجعت عند حبيبي. شيرت ليها من الدار وانا نقول ليها انا نسيت كلشي ورجعت لعندو، غنسامحو امينه، غنسامحو، غادي نبداو حياة جديدة، انا نسيت كلشي صافي، انا رجعت لحبيبي. الناس كانوا شاهدين على حبي ليه وعشقي ليه، كذلك على عذابي معاه. بداو كيقولوا لا حول ولا قوة الا بالله. فتيحه اللي قالت شوفي، سكتات وهي كتمسح في دموعها، امل متكيه عليها حبسه دموعها. واحد المراة اللي قالت ايوا بنتي، بنتي ما ديريش في راسك هكا. انا ما بقيت فاهمه والو، حسيت براسي وسط عزو، قلبي بدا كيخبط، خفت تكون وقعت لي شي حاجة. شنو طاري؟ شنو واقع؟ كنحرك في امينه بالجد باش تقول لي والو، ما دواتش، غير كتبكي. طلقتها ومشيت كنجري للدار نطمئن قلبي، حتى سمعت واحد الكلمة من وراي اللي قتلاتني، اللي كانت اخر قرطاسه في قلبي. خسرت ماما، خسرت ولدي، وما حسيتش بهذاك الاحساس حيت في ديك اللقطة خسرت روحي، خسرت نفسي، خسرت اخر حبه اكسجين في حياتي. ديك الكلمة كانت بحال شي خنجر تغرز في قلبي مئات والاف المرات في الثانية وسط قلبي. الناس اللي قالوا ناري مسكينه على حاله باش جات، باش تلقاه في الاخر مزوج وعايش حياته. قلبي تشلل، عقلي تبلوكا، كنسمع غير تصفار في ودني. وقفت درت كنشوف اللي قالها، كنتسنى شي واحد يكذب ويقول ديك الهضرة راها غير كذوب. كنتسنى يخرج من شي بلاصة ويقول لي غير بغيت نعصبك ونضحك معاك شمس ظلامي، بغيت غير شي واحد يفيقني، بغيت غير نحل عيني نلقى كلشي سراب، وما بغيتش هاد الحقيقة هادي، ما بغيتهاش. ما عرفتش كي ندير نقول لك باش حسيت في قلبي. نصبر على كلشي، على كلشي، ولكن هادي لا. كيفاش صبرت معاه ودليت راسي على ودو، بغيتو عشقتو، ضحيت بكلشي على ودو باش يتزوج. قولوا لي واش، وقولوا لي علاش غادي تزوجوا به؟ من نهار جات نصحح كلشي ونبداو من جديد لقيته مزوج. لا ما يمكنش، اكيد كذوب، اكيد شي مقلب هذا، ما يمكنش ما يديرهاش. هو كيمشي عند بنات الليل، ولكن ما يقدرش يقص شي وحده من غيري في الحلال. لا ما يمكنش ياك، ما يمكنش ياك. صبر دابا حبيبي تزوج، اللي كان بغى يتزوج، اللي نعشق فيه يتزوج، غيولد مع مرا اخرى. احلامي اللي حلمت غيحققوا مع وحده اخرى. لا ما يمكنش، هو كيبغيني غير انا هي شمس ظلامو ياك، انا هي شمس ظلامو. فين هو؟ غير قولوا لي فين هو. لا ما يمكنش، مسقط بغى يخلعني هذا، شفتو ياك؟ قالك بغى يخلعني، هو انا ما مزوجش، غير كيكذب ياك، انا عارفه غير كيكذب. مناش كنقول حتى انا ما يمكنش ياك. ولدنا عاد جاي في الطريق، غادي نسميه جاسم، لا نسميه قمر زوينة صافي، غنقولها ليه. فين هو؟ ها هو. علاش ابا قولي هادشي كذوب، انا بغيتك رديت بالدل على ودك. علاش درتي لي هادشي؟ علاش هربتيني، اغتصبتيني، دليتيني، عذبتيني، قتلتي روح في كرشي. علاش عذبتيني في حياتي ومع ذلك ما نسيتش حبك؟ علاش درتي فيا هكا؟ علاش؟ قولي راك ما مزوج، قولي هادشي كذوب، عافاك قولي هادشي كذوب. هو اللي قاطعني وقال وهز راسو ما حاملش يشوف فيا. ما عرفتيش علاش ياك؟ انا نقول لك علاش، حتى دي شرف منك بزاف، حتى دي بنت دارهم نقية شريفه وعفيفه، عمر ولد المراة ما قاسها، تستاهل نتيها. مرتي كنبغيها وكنموت عليها، جيت لها بالدقيقيه وطلعتها في العماريه وهزيت راسي بها. اما وحده بحالك اش غندير بها؟ وحده اللي ما خليت بها التبرتوش، دزت عليها ودازوا عليها صحابي كاملين، وجينا في الاخر ندي الوسخ. من نيتك انت بنت الليل وغتبقاي بنت الليل. وانا بغيتك في الايام الاولى اللي كنتي معزة راسك، ولكن دابا طلعتي ليا في راسي. ايه مليت منك، خويت فيك الكبت ديالي، شبعت منك، درت فيك اللي بغيت. شنو مازال عندي ما ندير بك؟ واش من نيتك؟ مليت تفو. قلت لك انا نديها من نيتك طلابه. عرفتي شنو؟ والله الا عفتك بالله. كنقول مع راسي كيفاش كنت كنعس مع هادي وكنقول لها كنبغيك، وزوينه هادي. عرفتي شنو غديري دابا؟ غادي تفوتيني عليك، وغادي تفوتي صحتي عليك، وغادي تفوتي مرتي. زيدتيها باسها وولدنا حتى هو غادي تفوتي عليك. اش غنتسنى من وحده بحالك؟ مشات مع شخص غريب وخلات والديها وخانت ثقتهم. كما هربتي من دارك وما تهربي مني حتى انا. كما نعسي مع واحد غادي تنعسي مع واحد اخر من غيري بحالك، راه عارفه مزيان. ولي شاف مرتو ودار غادي مخليني مبلوكيه. هدرتو قتلاتني. عمري تخيلت يقول لي ديك الهضرة، عمري ظنيت نوصلوا لهاد الدرجة. فين مشى داك الحب كامل؟ طحت في الارض كنغوت على حر جادي، كل حرف كيخرج خرج من اعماق قلبي. شحال بكيت وغوت ونتفت راسي وقطعت حوايجي اللي اصلا كانوا مقطعين. كيف سماني شمس ظلامي، غادي نسميه ظلامي. وغادي مع مرتو وانا تبعتو. نط وانا قلبي شعله فيه العافية، ومشيت طلعت على رجليه وبست ليه رجليه. هكاك شد في يد مرتو، ومع هادشي كامل اللي دار فيه ومازال كنطلبو مازال. بقيت كنطلب ونزاوق وبديت كنخرج في الهضرة. الما باقي ما عقلتش شنو قلت، حد بقيت كنهلوس وكندخل ونخرج في الهضرة. ما فقت غير ملي دفعني برجليه وزاد وخشى مرتو فيه. كل خطوة كيزيدها قلبي كيزيد يتكوى، كتزيد تشعل العافية فيه. دبعتو كنسحف على ركبتي ويدي وكنغوت بحرقه لربي اللي خلقني. ما قديتش مازال نوض، بقيت كنسحف جهته وكنطيح على وجهي وكنوض نكمل سحفي، في حين هو غادي كيضحك مع مرتو. مشى وما بقاش كيبان ليا. غوتت وبكيت وجدبت تعيت وما رجعش، ما شافش فيا حتى الشوفه. كانت هذيك اخر مرة شفتو فيها وانا بعقلي. اخر مرة شفتو بعقلي كان غادي شاد في يد مرتو اللي حامله بولدو. منظر واعر ياك. بقيت كنشوف فيهم غاديين عايشين حياتهم بعد ما دفنوا لي حياتي. درت شفت في جنابي كانوا الناس ديال الحي كاملين، شماكريه، شيخات، كبار صغار، كلشي دموعهم في عينيهم شلال. شي كيصبر فيا وشي كيرد ليا اللومه، وكاين اللي كيسب فيه. اصوات كثيرة كانت كدور بيا وفي بالي كدور هضره وحده، ديك الهضرة اللي قال لي هو. شحال بكيت وندبت وتفروحت في داك الزنقة. ما سكتش. لو سكت قلبي كنت غادي نطرطق. ما سكتش، قد ما غوت قد ما زادت العافية وشعلت في قلبي. الليل دابا وانا كنكتب لكم قصتي مازال ما طفات. الدم بدا كيهبط ليا تاني من نيفي وودني، ومع ذلك ما حبسش وما سكتش حتى طحت مغيبه. ما عرفتش شحال د الوقت ولا كيف لقيت راسي في البيت اللي عشت فيه المر اكثر من الحلو. في جنبي امينه وامال، عيني محمرين ومنفوخين بالبكا. شافوني وحلت عيني وقفزوا عندي فرحانين. ما نكذبش عليكم، الوهله فرحت، حسب لي كل شيء حلم. لكن ملي شفت حالتي عرفت راسي حلمه وحده اللي كاينه هي قصة حبي ليه هو. ومن بعد البنات عاودوا لي وقالوا لي بلي السيد خدام ودفعوا لشي دار ديال التقسيط هو مرتو. بقيت كنسمع على هضرتهم وقلبي كيتقطع، وانا اللي عيشني هنايا. درت المرطوب وطلعت الخناشي على ظهري وهي داها للنعيم. ايوا بقيت هكا جالسة مع البنات. فاش فقت وجايبين ليا هكا العشاء وداكشي كامل، شفت فيهم وانا نقول لهم البنات شافوا فيا وقالوا مالك، خاصك شي حاجة، دارك شي حاجة؟ عندي ورم في الراس. امينه وامال وفاتحه اللي قالوا دقه وحده. كيفاش؟ تقدروا تقولوا بحال ال cancer، ونقدر نموت في اي لحظة. الطيحه اللي طحت البارح ماشي سخفه هادية، ولكن بسبب هذا المرض هذا اللي غالبا كيجي بسبب اضطرابات نفسية حادة. امال اللي قالت وباش عرفتي؟ راني طبيبه، كنت غادي نكون طبيبه. هما اللي تصدموا. كيفاش الطبيبة توصل لهذا الشيء كامل؟ شنو كان ناقصها توصلت لهنايا؟ جلسوا كاملين داروا بيا شادين راسهم ما لقاو ليا جاد. البنات ما تخموش ليا، ما بغيتش نداوى، بغيت نموت خلاص. بقاو كيبكيو شوية شوية وانا نسمع الصوت ديال بكا دري صغير. سكتوا سكتوا سكتوا، بنتي كتبكي. فيقتوها، شتو دابا حرام عليكم. خرجت من تماك. وبديت كنتلاوح في الزناقي، ودازو يامات وايام كثيرة، بالضبط 3 شهور. 3 شهور وانا مليوحه في الزناقي اللي بديت في ديك المدينة، كملت هنايا الناس حدا البحر، كناكل الشياطه، كنشرب الماء مالح، كنت اغتصب، كنت تانف لفظيا وجسديا. كانوا الناس في الاول يشوفوني يهربوا، ولكن من بعد ولفوني وقصتي ضاعت، ولاو كيشفقوا عليا، وكاين حتى اللي كيضحك عليا. وليت كنمشي وكنهضر بوحدي، هادشي اللي كان كيبان لهم هما، ولكن انا كنت كنهضر مع طيف ماما وولدي، وهو نيت اللي كان ديما كيبانوا ليا. عمري تفرقت على مونيكة بنتي، مرة كتبان ليا مونيكا ملي كنكون في وعي، ومرة اخرى كنشوفها في صوره بنتي، حتى وصل النهار اللي زاد غير ليا حياتي. دخلت في الماء نغسل وجهي، حطيت مونيكتي وهبطت كنغسل وجهي، حتى كنشوف المونيكا تاعها الماء، بقيت تبعها وكنبكي، جبدتها بالكشايف، خرجت مع النقاوه كنمسح في دموعي بالجهالة، هزيت عيني وانا زاد قلبي تقسم، زاد تكوى. كان هو ومرتو دايزين يدو في يديها وكيضحكوا بجوج. شوية وقفوا، هبط باس ليها كرشها اللي كانت منفوخه، وقف باس ليها راسها وجرها من يديها وكيلعبوا في الماء. ما ردوش ليا البال ولا عرفوني كاع. نزلت دمعه حارة على خدي، ما نقدرش نوصف لكم باش حسيت، ما نقدرش، احساس صعيب بزاف والله، ما قديتش نبقى نشوف فيهم هكاك. هزيت بنتي عنقت بحال ما بغاش تشوف باباها شنو زعما كان كيدير. خرجت من الماء وانا معنقه بنتي، ومع كل خطوة كندور وراي وكنشوف فيهم عايشين حياتهم. ما قديتش نصبر، نزلوا دموعي بكثرة، بغيت غير نهرب، بغيت نغبر من هاد الدنيا، ما بقيتش باغا نزيد نعيش. بقيت كنجري حتى خرجت من تما، وبقيت كنجري معنقه بنتي والدموع مضبين لي الشوفه. ما حسيت براسي حتى تزيدت حتى للسما وتخبطت في الارض. كنسمع الناس كيغوتوا وهضره كثيرة كدور. بقيت كنجبد بيدي باش نشد بنتي، حتى عطاتها لي واحد المراة. دورت عيني للجنب كان دايز وشاد في يديها، قطعوا الشانطي لهدنا وكيشوفوا، حيت كانت ضربتني واحد الطوموبيله. شافني وبقى كيضحك عليا. كانت هذيك اخر صوره نشوفها قبل ما نغيب، وكانت اخر مرة نشوفه في حياتي هي هذيك. اخر مرة شفتو كان مع مرتو وولدو. حلت عيني كنت في واحد ال clinique دايرين ليا السيروم ومدورين ليا على راسي فاصمو. بقيت كنحل عيني ونسدهم حيت الضوء ماني، حتى دخلت عندي واحد الممرضة بالبس ديال السبيطار، وفي هاد السبيطار هذا تاكدت بلي راه عندي ورم في الراس. بقات كتشرح لي هذيك الفرمليه، ومن بعد جا الطبيب حتى هو، وهو اللي قال لي شنو عندي. هي اللي قالت لي نسيت اختي ما قلت لك، غيجيو دابا غادي نقلوك لسبيطار اخر. ضحكاتني كنت عارفه السبيطار ديال الحماق. ضحكت بالجنب وقلت ليها بصوت منخفض، وصلني للسبيطار الحماق، لا الدرجة هذه الحب صعيب. نزلت مع من عينيها، جات باست لي راسي ومشات. انا اللي نطلت الطواليت وزدت شفت في المراية، دخلت وفي نفس الوقت ضحكت على راسي. كانت حالتي تشفي العدو، صفرة تحت عيني، زرق فمي مجروح، وجهي في اثر ديال الضرب والدم في شعري معلق. عرفتو حوايجي كيفاش دايرين بحال شي متشرده، وانا اصلا متشرده. واش هي انا؟ لا لا لا، انا من نهار بغيتو، نهار عرفتو، من بعد وليت كنموت في كل ليلة كنزيد معاه، ولحد دابا شاده ستيلو كنكتب لكم قصتي، مازال كنموت ولكن ما تخافوش، قريبا نموت نيت بمرة. فاش بغاو يديوني بقيت كنغوت وما بغيتش نمشي، ولكن داوني بزز مني. دازت مده وقفنا، نزلوني ورابطيني، خايفين زعما لا نهرب، وانا ما بقى لي اصلا فين نهرب. البلاصة اللي بغيت نهرب منها دابا هي راسي وذكرياتي. كنت في الاستقبال واحد المراة تكون في العشرينيات، زوينة وبشوشه محجبة. دخلوني مشيت معاها، كنشوف في جنابي ناس كيغوتوا، ناس كيبكيو، ناس كيضحكوا بالجد. بصراحة محيط اللي يزيد يسطيك اكثر ما انت مسطي. صباح جديد، فقت عرقانه بسبب الكوابيس اللي ما فرقاتنيش. توحشت ايامات كنت مريضه بالارق، ما كرهتهاش ترجع، على الاقل ما نشوفوش حتى في منامي. وهكذا زيامات ويامات كثيرة، بالضبط 5 شهور في سبيطار الحماق. زدت كفست اكثر واكثر. الصداع ديال المرضى، طيف الماضي اللي ديما تابعني، نظرات الموظفين اللي كلها شهوة. ما بقيتش قاده نصبر، ما بقيتش بزاف عليا. اليوم يوم خاص، قبل 15 يوم من هذا النهار طلبت من فاطمة تجيب لي مذكره اللي شدها دابا بين يدي، وديك فاطمة اللي تكلفت بيا هاد المدة كاملة عمري نسى ليها خيرها. الا قريتي المذكرة ديالي كنقول لك الله يكثر خيرك. انا راه ما مستياش، انا راه بعقلي، ولكن شي حاجة فوق طاقتي. فاطمة غتبقى ديما في وسط قلبي، لقيت فيها الخير اللي ما لقيته في حد. وكيف كتقول اعتبرتني اختها الصغيرة. بغيت نقول لها اسمحي لي غتفقدي دابا اختك الثانية، حيت هي ماتت لها اختها. انا ما مسامحاكش مرة. شمس ظلامك ما مسامحاكش، شمس ظلامك اللي كنتي فيه قبل ما تبان هي غتمشي بمرة، غتمحى من هاد الدنيا. ولكن كن اكيد عمرها تنسى ليك، كن اكيد طيفها غيولي تابعك، ديما. كن اكيد غنحضر في كوابيسك، كن اكيد روحي ما غاديش تخليك مرتاح، كن اكيد موتي غيكون بسببك. عمرك غتهنى. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. وهنا انتحرت شمس ظلامو.